بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في صباح هذا اليوم، حيث نستعد في صباح هذا اليوم لانطلاقة 25 شوط في الفترة الصباحية، ونبدأ أشواط الفترة الصباحية بأشواط الكؤوس، حيث رصدت اللجنة المنظمة لسباقات الهجن كأسين في الفترة الصباحية لسن اللقاية لهذا السن، والكاس المفتوح والخاص باللقاية البكار، وكذلك كاس خاص باللقاية القعدان. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم كما أسلفت هو عبارة عن 25 شوط، هذا هو أولها يستعد على الهواء مباشرة في هذا النقل الحي وهذا النقل المباشر لوقائع وأحداث مهرجان بطولة كأس آسيا للهجن العربية الأصيلة هنا على أرضية ميدان التحدي، أرضية ميدان الشحانية. ثاني أيام البطولة مع سن اللقاية في الفترة الصباحية، والموعد مع سن الجذاع في الفترة المسائية. الشوط الأول شوط الكاس الخاص باللقاية البكار، يستعد مشاهدينا الأعزاء بمشاركة 27 بكرة حاضرة ومتواجدة في هذا الشوط، وجائزة عينية قيمة كاس مقدم للبكار، إضافة إلى تويوتا ستيشن جي اكس ار مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. فنشكر سعادة الشيخ على هذه المساهمة، والشكر الجزيل لكل المتبرعين ولكل المساهمين في بطولة كأس آسيا لسباقات الهجن، وذلك احتفالا بفوز منتخب بلدنا الوطني بكأس آسيا 2019. الشوط الأول يستعد مشاهدينا الأعزاء، وهكذا ينطلق شوط كأس اللقاية. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الأعزاء 5 كيلومترات هي المسافة المقررة لسن اللقاية في شوط كأس البكار، أقوى أشواط الصباح، 25 شوط نستهلها بكأس البكار. والبداية مشاهدينا الأعزاء مع الخمسة المراكز المتقدمة الأولى في صباح هذا اليوم، وعلى بركة الله نتجه مشاهدينا الأعزاء لنتعرف على المراكز المتقدمة الأولى. العنود على صدارة المركز، على صدارة الشوط على المقدمة لهادي بن محمد بن فيصل الهاجري على صدارة الشوط. ننتقل إلى المركز الثاني، عوايد لمحمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح حصل دخول من شواهين عبد الله بن صالح بن مسفر البديوي. دور المركز الرابع، ومن تتقدم في هذه اللحظات وتتسلل على المركز الرابع الوصول من شخصية علي بن صالح بن حمد بن جرحب على المركز الرابع، بينما المركز الخامس يا سلام وصلت شديدة حمد بن ترحيب بن محمد بن نايف الهاجري. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء في شوط كأس اللقاية المفتوح للجميع، اعمانيات ومهجنات مشترى وانتاج. مرحبا في شوط الكاس، مرحبا بالمشاركين بالحاضرين في هذا اليوم في ختامي الموسم، اخر محطاتنا الرسميه في هذا الموسم اللي بيقيض على الكاس. لمن الكاس ما بعده الا المقيض. الذلول بتقيض على حشمه وتقدير من مالكها ومن جماهيرها ومن مشجعينها. العوده الى مقدمه الشوط، شعار بن نايفه من ولع الشوط مبكرا قبسها بالنايفه. الله، شديده يا شديده يا شديده. حمد بن ترحيب بن محمد بن نايف الهاجري مع المركز الأول مع صدارة الشوط. راعي حبوبة، راعي اختبار، حاضر اليوم بشديدة على المركز الأول. المركز الثاني تصل العنود هادي بن محمد بن فيصل المسافر الهاجري مع المركز الثاني. يلا يا
يتابعها خليل بن ناصر الشهواني، نتمنى لك التوفيق ان شاء الله. المركز الثالث يصل شعار السناري مع شواهين عبد الله بن صالح بن حمد بن مسفر البديوي مع المركز الثالث، بينما المركز الرابع حصل دخول تصل كنوز لمحمد بن علي بن عبد الهادي الجذنة مع المركز الرابع، بينما شعار المسند يصل، شعار نوضة يصل، الله الأنيق يصل بشعاره الذي صار وجال في أشواط الرموز في أشواط الكؤوس، ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يصل مع المركز الخامس. في هذه اللحظات بنتعرف عليها من خلال محجوب رقم المركز الخامس، ولكن من خلال الشعار عند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع متابعة البروفيسور محمود بن محمد الوهيبي. المركز واسمها اللي من الجانب الآخر ربابة، يا سلام تعزف أجمل الألحان مع المركز الخامس. حصل دخول على ربابة وتقدم في هذه اللحظات، من تتقدم شخصية بن جرحب مع المركز الرابع. في هذه اللحظات تقدمت وخذت المركز الثالث شخصية لعلي بن صالح بن حمد بن جرحب مع المركز الثالث. في هذه الأثناء شعار البديوي أو السناري مع المركز الرابع، وعبد الله بن صالح البديوي المركز الخامس. الانطلاق فيه من كنوز لمحمد بن علي بن جذنة. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، كيلوين عن الكاس يا مضمرين يا ملاك يا جماهيرنا الأعزاء، في هذا النقل المباشر عبر قناة الريان الفضائية. تويوتا ستيشن جي اكسار إضافة إلى التويوتا، هناك في بطن التويوتا كاس للفائز بهذا الشوط، مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، مشكورا على هذه المساهمة في بطولة كأس آسيا. كيلوين بس يا مضمرين عن خط النهاية، وشخصية طارت بالمركز الأول، طارت بالناموس شخصية بن جرحب. الله، حكم أعصابك يا راعي شخصية. علي بن صالح بن حمد بن جرحب يقدم شخصية على المركز الأول على صدارة مع يتابعها الداب في هذا الشوط. الله، لدغات هسامة مميتة، لدغات الداب قاتلة في شوط الكاس. الله، مع المركز الأول شخصية بن جرحب علي بن صالح بن حمد بن جرحب، يتابعها 11 المضمرين حمد بن محمد الداب، من أخذ يلدغ الكاس، يلدغ المشاركين اليوم بهذا التقدم. الشخصية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني وصلت عوايد محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح مع المركز الثاني. المركز الثالث شديدة لحمد بن ترحيب بن نايفة، ويا مبارك بن حمد بن ترحيب ركز على شديدة على المركز الثالث. المركز الرابع عند بن جذنة، المركز الخامس ومن تتقدم، ولكن نعود مع الكيلومتر الأخير. طارت بالكاس، يا سلام حمد بن صالح الخنين يتابعها اليوم. بن صالح يتابع شخصية بهذا الانطلاق، شخصية طارت بالكاس المفتوح للبكار، شخصية مع الكاس مع المركز الأول. هنيئا لك يا بن جرحب، بنهني بن جرحب. خلاص 600 متر الكوس، والعصا في الابطان بدون اي اوامر. شخصيه تفرض الشخصيه اليوم، تفرض الهيمنه، تفرض السيطره. حاصله على سياره في احد المهرجانات الماضيه، شخصيه خطفت كاس اللقايه البكار مع بن جرحب مع مالك شخصيه، وفارق كبير عن اقرب المنافسين نشوفه على الكادر التحتاني. الله، سلام يا شخصيه، سلام. علي بن صالح بن حمد بن محمد بن جرحب يحتفلون جماهيرها، يحتفلون بهذا الناموس، كاس البكار والعصا في الابطان. سلام يا شخصيه، سلام. تهانينا لحمد بن صالح الخنين، لحمد بن صالح الجرحب على هذا الفوز المستحق. تهانينا، الكاس مع شخصيه. تهانينا والناموس. المركز الثاني رسلان لفهد بن عميران بن بجاش آل فهيده. المركز الثالث عوايد لمحمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح. المركز الرابع
المركز الرابع وصلت شديدة حمد بنت رحيب بن نايفة. المركز الخامس وصلت بغداد لسالم بن صقر بن سالم المريخي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء، وشخصية تنتزع كأس البكار. تهانينا والناموس لمالكها علي بن صالح بن حمد بن جرحب. التهاني لمن قاد شخصية حمد بن صالح الجرحب. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق، واسعد الله صباحك يا الخنين اليوم يا من قدمت شخصية في شوط الكاس وانتزعت الكاس بدون أي أوامر. 7 دقائق 32 ثانية، 4 أجزاء من الثانية هو التوقيت الزمني لشخصية منتزعة كأس البكار في نهاية هذا الموسم. تقيض على الكاس. تهانينا والناموس. المركز الثاني رسلان من فاجأتنا بهذا الدخول اللافت. 7 دقائق 35 ثانية بالوفاء والتمام. التهاني والناموس لمالكها فهد بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة. تهانينا يا فهد بن عميران على الفوز بالمركز الثاني. المركز الثالث وصلت عوايد 7 دقائق 36 ثانية جزئين من الثانية. تهاني والناموس لمالك عوايد محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح. إذن مشاهدينا الأعزاء، وشخصية تنتزع كأس البكار في الفترة الصباحية وفي شوط اللقاية وفي سن اللقاية، وبانتظار انطلاقة كأس اللقاية القعدان. وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي متمني له التوفيق، ولكم أطيب وأجمل اللحظات. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون على الهواء مباشرة، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أرحب بكل المتابعين، بكل عشاق الأصالة في الوطن العربي الكبير في هذه البطولة المهمة حقيقة، التي قدم فيها المنتخب القطري أجمل صورة لهذا المنتخب العريق حينما خطف كأس آسيا. ونهني هذا المنتخب المميز، ونبدأ مع هذه اللحظات بانطلاقة موفقة إن شاء الله في هذا اليوم، ثاني أيام هذه البطولة، يوم الثلاثاء 23 من إبريل 2019، اليوم الذي يوافق 18 من شعبان عام 1440 للهجرة. ننطلق متابعينا مشاهدينا الكرام بعد أن نهني صاحب الكاس في الشوط المفتوح الخاص بالإبكار شعار بن جرحب خاطف الكاس مع شخصية، ليبدأ في هذا الشوط، شوط الكاس كاس القعدان وال5 كيلومترات الحاضرة مع هذه السبق ومع هذه الأصايل اللي تندفع اليوم هنا في ميدان التحدي بمنطقة الشحانية في درة ميادين الخليج. ننطلق على بركة الله، نعلن المركز الأول في هذا الشوط، نعلن الصدارة. هنا الشعار السيلاوي الخطير والكبير والمثير، يقدم الفائز أحد الماركات المميزة، الفائز اللي ينطلق بالمركز الأول حاملا هذا الشعار العريق، حاملا هذا الشعار الجميل. هنا شعار سيلاوي ينطلق بالمركز الأول مع شعار هجن السيلية التابع لعبد الله بن سعيد العيدة. الله، المركز الثاني بوشريدة، على المركز الثاني مع عافور عبد العزيز بن صالح بن حمد بوشريدة. العذبة وتغيير حصل يا اخواني مع مرسال عنتر بن تويم بن كرد المنخس المري. المركز الرابع هنا شعار هجن التحدي، يا سلام، شعار هجن التحدي مع الدحيل على المركز الرابع. المركز الخامس يصل شعار بالعرج عند مبلش طالب بن راشد بن صالح الجربوعي المري. الله، شوط الكاس يا اخواني، شوط الكاس اللي تحبس فيه الانفاس. الكل يبحث عن تحقيق هذا الرمز، عن تحقيق هذا الكاس الغالي في هذا الشوط المهم، اقوى اشواط القعدان اللقايه في هذا المهرجان واعتاها. يا سلام، بالاضافه الى سياره ثمينه مقدمه من شركه حمد بن خالد، القابضه كهديه لصاحب المركز الاول مع الكاس
يا سلام، بدأ الصراع مبكرا، بدأ النزاع، بدأ الصراع والنزاع. المركز الأول المنخس عند مرسال على المركز الأول، يقدم مرسال عنتر بن تويم بن كردي المنخس. المري على المركز الأول غير إلى المقدمة، لكن المركز الثاني الفايز ماركة غنية عن التعريف، من لا يعرف الفايز. الله يا لذكريات هذا الاسم الكبير، يا لذكريات الفايز، يا لذكريات الفايز يا المشاغب، يا لذكريات هذا الاسم العملاق. الله، وين يا الفايز وين؟ الله الله الله، يقدم الفايز، يقدم هذا الاسم العريق، الشعار السيلاوي الغني حقيقة عن التعريف، الغني عن التعريف. قدم الكثير وصال وجال في منصات التتويج، في السيوف والرموز والأشواط الرئيسية. شعار عبد الله بن سعيد العيدة على المركز الثاني. الله، نقدم له صباحا مميز من العاصمة البريطانية لندن، نقدم لهذا الاسم، لهذا الرجل، لهذا البطل عبد الله بن سعيد العيدة. المركز الثالث يا اخواني القادم ضروري، حمد بن راشد بن حمد آل بحيح، اسمه ضروري على المركز الثاني غير. المركز الثالث شعار هجن السيلية. المركز الرابع مبلش. يا بلشتكم من مبلش، يا بلشتكم من مبلش. اللي يحتل المركز الرابع يحتل المركز الثالث. اسم مبلش خطير، طالب بن راشد بن محمد او طالب بن راشد بن صالح الجربوعي المري. المركز الرابع اصطيفي على المركز الرابع اسم خطير يتقدم مع الشعار السيلاوي. المركز الخامس بنشوف براق سعيد بن عبد الهادي الشهواني. مرحبا بهذا الشعار، مرحبا يا الشهواني، مرحبا يا ابو هادي. الله، الكاس يا اخواني، الكاس والا فلا، الكاس والا فلا يا حمد يا بن راشد يا بن رايه. الله الله الله، كاس اللقايه، كاس شوط اللقايه. الله، المركز الاول ضروري راح حمد بن راشد بن حمد آل بحيح المري. هذا الاسم العريق، هذا الاسم الكبير يبحث عن تحقيق الكاس، وصل الشعار، شعار بالعرج مع مبلش على المركز الثاني. المركز الثالث من؟ المركز الثالث هذا الشعار الخطير. الله، قادم من السلطنة، وهذا هو الفاتن محمد بن حمد بن شطيط الوهيبي. الله الله الله، الكاس يا بالعرج، الكاس يا بالعرج، الكاس يا بالعرج. الله، إلى المملكة، هل سيذهب الكاس إلى المملكة مع مبلش؟ الكاس يا أخواني. الله، هذا هو الموقف الخطير، هذا هو حبس الأنفاس مع الكاس. ضروري مع المركز الأول، شعار حمد بن راشد بن حمد آل بحيح. خطف الكاس، راح بالكاس، راح بالشوط الرئيسي الأول، راح مع الكاس مع ضروري. خطف الكاس ضروري يا اخواني. تهانينا والناموس لمالك حمد بن راشد بن حمد آل بحيح المري على فوزه وخطفه لكأس اللقاية في هذه البطولة المهمة. المركز الثاني مبلش. لطالب بن راشد بن صالح الجربوعي المري. المركز الثالث وصل الفاتن محمد بن حمد بن شطيط الوهيبي. المركز الرابع
وصل بالمركز الرابع صديفي لهجن السيلية المركز الخامس. ناصي لمسفر بن فهد بن علي بن سعيد آل سفران. التوقيت الزمني 7 دقائق 33 ثانية. 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالكي ضروري الفائز بكأس اللقاية حمد بن راشد بن حمد آل بحيح المري. وللمعلومية هذا من إنتاج أم الزبار وسلالة الواعي. يا سلام، حيوا يا أخواني، حيوا يا أخواني هذه السلالة العريقة. خطف الكاس في شوط اللقاية. المركز الثاني هذا مبلش لطالب بن راشد بن صالح الجربوعي المري بشعار قادم من المملكة العربية السعودية. التوقيت الزمني 7 دقائق 34 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا بالعرج على هذا الفوز. المركز الثالث وصل الفاتن محمد بن حمد بن شطيط الوهيبي. التوقيت الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية 7 دقائق 34 ثانية. 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم وأرحب بكم أجمل وأطيب تحية، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. إذا متابعينا الأعزاء، ينطلق شوطنا الثالث للابكار اللقاية ومن مسافة 5 كيلومترات. جائزة هذا الشوط نيسان نفارة بكب غمارتين مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. إذا متابعينا الأعزاء، انطلق مباشرة مع المركز الأول. أبدأ بالقيادة والمركز الأول. أرى شعار السيلاوي من يتقدم مع المركز الأول. هجن السيلية مع قيادة على أول الأسماء. المركز الثاني تأتي في ثاني التحديات، تتقدم الظبي بشعار سالم بن علي بن سعيد آل بريص المري، من يقدم لنا الظبي على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل الداودية على المركز الثالث، تتقدم الداودية علي بن طيران بن عايض العذبة، من يقدم لنا الداودية على ثالث الأسماء. المركز الرابع من تتقدم من الجانب الآخر، من تنطلق الجازي سعد بن علي بن سعد آل نابت المري، يقدم لنا الجازي مع المركز الرابع. غيرت مع المركز الثالث. المركز الخامس، أشوف المركز الخامس تنطلق على خامس الأسماء نوح مع المركز الخامس. راشد بن علي بن بخيت آل مقارح المري، يقدم لنا نوح على خامس التحديات. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع الريادة، أعود مع الصدارة. الله يا الظبي سالم بن علي بن سعيد آل بريص المري، من ينطلق مع المركز الأول، من يتقدم مع الظبي، من يقدم لنا الظبي بن حلفان على أول الأسماء. المركز الثاني تصل الداودية، تتقدم الداودية بشعار علي بن طينان بن عايض العذبة، من يتقدم مع المركز الثاني. غيرت الداودية ومع المركز الأول استلمت زمام هذه الأمور. المركز الثاني الشايبة يا الهاجري فالح بن ناصر بن حويدر الهاجري، من يقدم لنا الشايبة على ثاني الأسماء. المركز الثالث قمة
قمة يا بن جرحب، قمة يا بن جرحب، قمة. وهذا الشوط قمة، تنطلق قمة على ثاني الأسماء، تتقدم بشعار بن جرحب صالح بن حمد بن محمد بن جرحب، شعار صاحبة الشوط الرئيسي. تنطلق قمة على المركز الثاني، المركز الثالث تصل على ثالث الأسماء، تتقدم نوه على ثالث الأسماء. راشد بن علي بن بخيت بن بقارح يقدم لنا نوه على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل مناهل على رابع الأسماء. راشد بن ناصر بن محمد آل شابل وشعار نهب، شعار أم الشلافي تنطلق على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل محبة عتيق بن فاران بن عتيق بن قريع المري، ينطلق مع المركز الرابع، غيرت مع المركز الثالث. المركز الخامس تصل توق صالح بن علي بن حسين أبا السيقان المري. إذا متابعين الأعزاء، هاي الخمسة المراكز المتقدمة، ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع شعار بن جرحب. من يتقدم مع المركز الأول؟ من يقدم لنا قمة في مركز القمة، ولكن فاران ما من همان. من يقدم لنا محبة عتيق بن فاران بن عتيق آل بريد المري، غيرت محبة مع المركز الأول، استلمت زمام هذه الأمور. المركز الثاني قمة على ثاني الأسماء، قمة بن جرحب. المركز الثالث تصل على ثالث الأسماء، مناهل بن شابل على ثالث التحديات. مناهل يا راعي نهب مناهل على ثالث الأسماء. المركز الرابع قيادة هجن السيلية على رابع الأسماء، يتقدم على رابع التحديات. المركز الخامس نوه مع المركز الخامس، ولكن متابعين الأعزاء، أعود مع المركز الأول، أعود مع الريادة، أعود مع محبة يا عتيق بن فاران بن عتيق آل بريد المري، ينطلق مع المركز الأول، يقدم لنا محبة، ولكن بن جرحب غير مع المركز الأول، استلم زمام هذه الأمور. ينطلق بقمة، ولكن بن شابل شعار نهب، شعار الأسماء الكبيرة، شعار الأسماء المثيرة. نوه مع المركز الثالث. المركز الرابع رمانة على رابع الأسماء، رمانة يا حمد، رمانة على ثاني التحديات. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. أعود مع شعار بن جرحب، أعود مع قمة، والقمة مع بن جرحب يحافظ على هذه القمة، ولكن رمانة مع المركز الثاني، رمانة على ثاني الأسماء. وحيشة وأيضا تصل شان مع المركز الثاني، ولكن من قمة ما لها إلا القمة، بن جرحب ما لها إلا القمة. الله يا قمة، صالح بن حمد بن محمد بن جرحب شعار صاحبة الشوط الرئيسي. تنطلق قمة مع شخصية، مع بن جرحب، مقدما لنا شخصية في الشوط الرئيسي. والآن قمة في مركز القمة، النيسان نفارة بكب غمارتين مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة، مع قمة، مع بن جرحب، مع شعار هذا اليوم، بن قمة مع قمة، وبن جرحب قمة في هذا الصباح المثير. تهانينا والناموس لمالك قمة صالح بن حمد بن محمد بن جرحب المري. المركز الثاني نوه راشد بن علي بن بخيت بن مقارح. المركز الثالث شان محمد بن طحنون بن جابر آل جبران المري. المركز الرابع رمانة حمد بن علي بن عامر
آل فهيدة المركز الخامس. مناهل راشد بن ناصر بن محمد آل شابل المري. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، شاهدنا شعار شخصية صاحبة الشوط الرئيسي، والآن مع بن جرحب، والآن مقدما لنا قمة. ومن انتزعت سيارة هذا الشوط نيسان نفارة بيكاب غمرتين مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. ومن اختطفت هذه النيسان قمة وشعار بن جرحب صالح بن حمد بن محمد بن جرحب. 7 دقائق 40 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا بن جرحب على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت المركز الثاني نوه راشد بن علي بن مخيت بن مقارح. 7 دقائق 42 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث شان محمد بن طحنون بن جابر آل جبران المري. 7 دقائق 42 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين، ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. تتجدد منافسات هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا في ثاني أيامه، في ثاني انطلاقاته في منافسات سن اللقاية. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق رابع أشواطنا في هذا الصباح. شوط خاص بالقعدان، وهناك سيارة في الانتظار للفائز بالمركز الأول مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة، سيارة نيسان نفارة بيك اب للفائز بالمركز الأول. نسير مشاهدينا الكرام مع البداية، وتابع الصدارة جمران هنا على أول المراكز لراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة. ينطلق في البداية والصدارة، بينما أتابع من الجانب الآخر يصل ختلان محمد بن مسهي بن محمد الأحبابي من يتقدم في هذه اللحظات من الجانب الآخر. ولكن أتابع شعاري هجن السيلية من بدأ أيضا في التقدم. أتابع مفوض هناك القادم من الجانب الآخر، ولكن الأسماء التدخلات في هذه اللحظات. أتابع القادم من يتقدم مشاهدينا الكرام. هنا أتابع وصول من ظبيان عبد الهادي بن محسن بن راشد الشهواني، ينضم في هذه اللحظات ليغير إلى الصدارة، لينطلق إلى البداية الشهواني مع تواجد ظبيان. بينما أتابع خامس الأسماء هنا تواجد من المتحد علي بن حمد بن سالم آل شعيل المري القادم في هذه اللحظات مع خامس المراكز. وهناك أيضا هياض حمد بن محمد بن صالح بن بخيت الراشدي ينضم وينطلق أيضا مع هذه اللحظات. ووصول من محامي علي بن عبد الهادي بن علي آل بريص المري. الله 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 إلى الأسماء. ولكن أعود إلى الشهواني هناك مع البداية والصدارة وانطلاقة ظبيان على أول المراكز. عبد الهادي بن محسن بن راشد الشهواني مع البداية والصدارة يقدم ظبيان في هذا الانطلاق. ولكن شوف القادم، مفوض القادم مع ثاني المراكز لهجن السيلية يتقدم في هذه اللحظات مع هذا الانطلاق المميز. وثالث الأسماء وصول من هياض حمد بن محمد بن صالح بن بخيت الراشدي يتقدم مع ثالث المراكز. ورابع الأسماء وصل محامي القادم في هذه اللحظات مع رابع المراكز علي بن عبد الهادي بن علي آل بريص المري. الله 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 إلى الأسماء. وهناك خامسا ختلان لمحمد بن مسهي
بن محمد الأحبابي يتقدم مع خامس المراكز، ولكن العودة للسيلية، لهجن السيلية من تغير على الصدارة. الله مفوض على البداية، على الانطلاق الأول مشاهدينا الكرام بهذا الشعار المميز، بشعار هجن السيلية، ينطلق على البداية والصدارة. ولكن شوف القادم محامي قادم في هذه اللحظات، هذا الاسم الخطير هنا يتقدم مع ثاني المراكز علي بن عبد الهادي بن علي آل بريص المري القادم مع محامي. ووصول في هذه اللحظات من هياض، وصل الراشدي يتقدم مع هياض حمد بن محمد بن صالح الراشدي، ثلاثية مشاهدين الكرام. وصل هياض أيضا في رصيد سيارة، نتابع يتقدم في هذه اللحظات ليضيف السيارة الثانية في هذه اللحظات القادم. ولكن أعود إلى البداية، أعود إلى الصدارة. هجن السيلية هنا تنطلق بالبداية مع مفوض يغير وينطلق في هذه اللحظات. ولكن أتابع محامي قادم في هذه اللحظات علي بن عبد الهادي بن علي آل بريص المري، بينما أتابع هياض حمد بن محمد بن صالح الراشدي يتقدم، ينطلق مع ثاني المراكز، يغير بدوره. ولكن شوف الأسماء، وصول من الفايز صالح بن محمد بن علي السندوانة يتقدم مع الفايز. وهناك ايضا وصول مشاهدينا الكرام صيحان علي بن حمد بن سعيد الغرينيق. ولكن شوف القادم، شوف الاسماء، الله. ولكن اعود مع الكيلو متر الاخير، هياض ينطلق مشاهدينا الكرام، ينطلق الراشدي مع هياض، مع هذا الاندفاع المميز. الله على هذا الاداء. هياض حمد بن محمد بن صالح الراشدي ينطلق مع ناموس هذا الشوط، يغادر الجميع. ولكن شوف القادم، وصل الشمردل، وصل الوهيبي منصور بن صبيح بن محمد الوهيبي، اهالي السلطنة قادمين في هذه اللحظات. الله. ولكن أعود إلى الصدارة، أعود إلى مقدمة الشوط، أعود إلى البداية. هياض الله يا الراشدي يضيف النقطة الثانية في رصيده. هياض لحمد بن محمد بن صالح بن بخيت الراشدي. ولكن أتابع القادم مع هذه اللحظات شمردل مشاهدينا الكرام، منصور الوهيبي هنا يتقدم في هذه اللحظات، ينطلق مع ثاني المراكز. ولكن خلاص الله. هياض مع الصدارة، هياض مع الناموس حمد بن محمد بن صالح بن بخيت الراشدي يظفر بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس وايضا التهنئة لحمد بن سهيل بن حفار من تابع هياض في هذا الشوط بينما وصل في ثاني المراكز. مشاهدينا الكرام، شمردل لمنصور بن صبيح بن محمد الوهيبي. وثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من مفوض لهجن السيلية. رابع المراكز وصل النميري لمحمد بن خجين بن عايد بن فرج العذبي. وخامس المراكز كان الوصول من مصيحان علي بن حمد بن سعيد بن دهمة الغرينيق. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا هياض، إذا تابعنا هياض مشاهدينا الكرام من استطاع انتزاع ناموس هذا الشوط ب7 دقائق 40 ثانية 9 أجزاء من الثانية. وهياض أيضا من إنتاج أم الزبار، هنا سلالة هياض أم الزبار بينما وصل في ثاني المراكز مشاهدينا الكرام شمردل ب7 دقائق 41 ثانية و5 أجزاء من الثانية. نهني أيضا مالكي شمردل منصور بن صبيح بن محمد الوهيبي. وثالث المراكز مشاهدينا الكرام نتابع ايضا لحظات وصول مفوض من وصل في ثالث المراكز ب7 دقائق 47 ثانية 5 أجزاء من الثانية.
ايضا التهنئه لهجن السيليه، تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين. كما نهني مالك هياض حمد بن محمد بن صالح بن بخيت الراشدي على هذا الفوز والانتصار، تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم وأجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المميزة المتواصلة ضمن فعاليات مهرجان بطولة كأس آسيا بيومه الثاني. نتواصل مع أشواط اللقاية. الشوط الخامس ينطلق لفئة اللقاية بكار. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول مقدمة من السيد مسند بن سعيد الجربوعي، له جزيل الشكر لمساهمته في هذا المهرجان. الخمسة كيلومترات هي رحلتنا مع هذه الأسماء الكبيرة والشعارات المتميزة المتواجدة من أجل الإنجاز والانتصار في هذا الصباح المميز. نتابع البداية ونتابع المقدمة مباشرة. تتواجد روعة لعبد الهادي بن جابر بن عبد الهادي المري، يتواجد منطلق مع البداية ومع الصدارة مباشرة، بينما المركز الثاني أتابع القادمة والمتواجدة هنا نواميس لمحمد بن صالح بن محمد بن مانعه المري، يتواجد يتقدم مشاركا في هذه المنافسة، بينما المركز الثالث التقدم مع نوايد بهذه الانطلاقة وبهذا التحدي المميز بشعار سالم بن محمد بن ناصر باللخن، الذي ينطلق مباشرة مع المركز الثالث. المركز الرابع وصلت معزة عبد العزيز بن محمد بن عويض البعينين، يتواجد مشاركا في هذه المنافسة، يقدم لنا معزة على المركز الرابع. المركز الخامس وصلت تأمين بشعار هجن السيلية، يتقدم هذا الشعار مشاركا متواجدا متنافسا في مجريات هذا الشوط مع تأمين، بينما من غير واحتل المركز الخامس هنا علي بن جابر بن حمد الحسين البريدي، يقدم لنا طواري المنطلقة في هذا المسار وبهذا التحدي المميز. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة. بأول نداء مشاهدينا الكرام، أتممتم على مسامعكم بالوفاء والتمام في هذا التحدي وبهذا المسار المميز في هذا العالم الساحر، في هذا المهرجان الكبير والمميز، مهرجان بطولة كأس آسيا. نتابع الشعارات المتواجدة من أجل المنافسة ومن أجل خطف الانتصارات في هذا التحدي المميز على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نعود مباشرة مع البداية ومع تحديات المقدمة. تتواجد هناك روعة في روعة المنظر في هذه الروعة من المنافسة والتحدي في هذه الشعارات المميزة. تتقدم روعة في القيادة والريادة بشعار عبد الهادي بن جابر بن عبد الهادي المري، الذي ما زال يسيطر على زمام الأمور بانطلاقته وبتحديات روعة، بينما المركز الثاني نواميس من تبحث عن الناموس والانتصار تتقدم مشاركة في هذا التحدي بشعار بن مانعة متواجدة مع محمد بن صالح بن محمد بن مانعة المري، الذي يتواجد مشاركا مع نواميس على المركز الثاني، بينما المركز الثالث وصلت نوايد المنطلقة في هذا التحدي بشعار سالم بن محمد بن ناصر باللخن المري، يشارك في هذا المسار مع الثلاث المراكز الأولى التي تنفرد وتنطلق في موقع واحد من أجل التحدي ومن أجل خطف الناموس والانتصار. هناك السيارة مقدمة من السيد مسند بن سعيد الجربوعي لصاحبة المركز الأول. نتابع المنافسة، نتابع التحدي، نتابع بقية المراكز التي تشارك في هذه المنافسة المميزة. نتابع القادمة والمتواجدة هنا تأمين حاضرة بشعار هجن السيلية، وصلت لكي تؤمن هذا التحدي المميز مع هذا الشعار الكبير، بينما المركز الخامس
القادمة هنا طواري علي بن جابر بن حمد بن حسين البريدي يشارك في هذه المنافسة المميزة، يتقدم مع المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس الأسماء الكبيرة، للخمس نجوم المنطلقة والمحلقة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، في هذه المنافسة المميزة، في هذا التحدي الكبير، في هذا المهرجان المميز، مهرجان بطولة كأس آسيا. نعود مع الصدارة، نعود مع التحدي، والكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير. نوايد مع انطلاقة المقدمة، نوايد صاحبة العوايد تنطلق مع الصدارة بقيادة سالم بن محمد بن ناصر بن لخن المري، يتقدم، ينطلق، ينفرد في مقدمة هذا الشوط، ولكن روعة هنا تنطلق مشاركة في هذا التحدي بتواجد عبد الهادي بن جابر بن عبد الهادي المري، يتواجد مشاركا في هذا التحدي الكبير. ولكن نعود مع نوايد التي بدأت تنفرد، التي بدأت تحلق على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، في هذه المنافسة المميزة. السيارة اللاند كروزر بيك اب تنتظر عند خط النهاية، مقدم من السيد مسند بن سعيد الجربوعي. هناك السيارة ونوايد صاحبة العوايد تنتزع الناموس، تنتزع هذا الانتصار. تهنئة من مخرجنا العزيز محمد بن خزينة على فوز نوايد لسالم بن محمد بن ناصر بن لخن المري. نوايد تقدم هذا العرض المتميز والأداء الجميل وتنتزع السيارة. سلام باللخن، سلام وتحية واحترام، تهانينا والف مبروك لسالم بن محمد بن ناصر بن لخن على فوز نوايد وتحقيقها للإنجاز. السيارة مع نوايد، ونوايد تفوز بناموس هذا الشوط. المركز الثاني روعة لعبد الهادي بن جابر بن عبد الهادي المري. المركز الثالث وصلت ثمينة لمحمد بن حمد بن جرلة بن جهويل المري. المركز الرابع الدوحة لسعد بن حمد بن محمد الفهيدي المري. المركز الخامس تأمين لهجن السيلية. هكذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل تابعنا المنافسة والتحدي في هذه المشاركة المميزة في هذا المهرجان الكبير، مهرجان بطولة كأس آسيا. نتابع هذا التحدي، فكانت نوايد حاضرة بناموس هذا الشوط. التوقيت الزمني 7 دقائق 30 ثانية، جزء وحيد من الثانية. تهاني والناموس لسالم بن محمد بن ناصر بن لخن المري على فوز نوايد وتحقيقها للإنجاز. المركز الثاني وصلت روعة بتوقيت زمني وغدر من مسافة 5 كيلومترات. تهاني والناموس لعبد الهادي بن جابر بن عبد الهادي المري على فوز روعة في المركز الثاني، قطعت مسافة 5 كيلومترات بتوقيت زمني وغدرة 7 دقائق 36 ثانية، 7 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس على فوز روعة في المركز الثاني. المركز الثالث جاءت في المركز الثالث ثمينة تهاني والناموس لمحمد بن حمد بن جرلة بن جهوي المري، 7 دقائق 40 ثانية، 5 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس على فوز ثمينة في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق بهذه اللحظات الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية المخصصة لسن اللقاية، وهذا الملتقى الأخوي الجميل لشعارات أبناء القبائل الحاضرين والمتواجدين والمشاركين من دول مجلس التعاون. فمرحبا بجميع الضيوف الأعزاء في انطلاقات وتحديات هذا المهرجان، مهرجان بطولة آسيا، مع انطلاقات وتحديات هذه الرياضة وهذه المنافسات على أرضية ميدان التحدي. لنتابع معكم هذه التحديات المستمرة على أرضية هذا الميدان مع مسيرة هذا الشوط. ونبدأ مع الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب، جائزة مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني، فله الشكر الجزيل على هذا الدعم لهذه الرياضة. لنبدأ مع مسيرة أول المراكز، لنتابع معكم عواد محمد بن هزاع بن محمد بن نايثة، من يمتلك عواد على المركز الأول
بانطلاقة الصدارة. المركز الثاني نتابع مبلش وماركة مبلش على المركز الثاني. عتيق بن فراء بن عتيق البريد المري. والمركز الثالث وصول لمطرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. نقلتنا إلى المركز الرابع لنتابع تقدم ووصول الحذر حسن بن حمد بن راشد الجفال النعيمي. وخامس المراكز شعار بن قطامي الحاضر بتحديات سياف أو هنالك بالفعل سياف عبد الرحمن بن إبراهيم بن عبد الله الدريهم على المركز الخامس. ومع أيضا ختام النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى. نعود إلى البداية ونتابع أيضا خلف النداء سيل جارف من اللقاية القعدان. شعارات حاضرة أسماء خادمة متواجدة. نترقب قدوم الأسماء وقدوم الشعارات لتحلو المنافسة مع هذه الأسماء الكبيرة المتواجدة والمثيرة والباحثة عن خطف سيارة هذا الشوط. لنعود إلى البداية إلى المقدمة لنتابع مجريات هذا الشوط التي بدأت تتغير بهذه اللحظات مع مسيرة أول المراكز. مطرب بدأ يطرب مالكه بانطلاقته مع القيادة. بدأ الطرب مع مطرب. تعود الملكية لفهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. لكن من الجانب الأيمن نتابع اللي تسلل بهذه اللحظات. الحذر اسم خطير يتواجد. نحذر الجميع من تواجد وحضور الحذر على البداية. حسن بن محمد بن راشد الجفال النعيمي. المركز الثاني عندك يا بن حباب مع انطلاقة المركز الثاني. الله يا الأسماء التحمت الشعارات مبكرا. اقتربت الأسماء من بعضها البعض لكنني أتابع اسم خطير أتى وتسلل وبدأ بالمرور والعبور نحو الصدارة. الشقب يحضر بانطلاقته لينطلق على البداية. يحمل لنا شعار عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري على المركز الأول وعلى الصدارة. المركز الثاني التقدم مشاهدينا الكرام من هذا القادم والآتي الحاضر نجد محمد بن حمد بن صقر المريخي. المركز الثالث غدوم مطرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. المركز الرابع نتابع معكم وصول الشعار هجر السيلية مع تقدم طوفان من بدأ بالطوفان نحو المركز الرابع. المركز الخامس تقدم مذكور محمد بن جر الله بن سالم بن مسعود بشريدة مع المركز الخامس. وخلف شعار بشريدة أسمان ما زالت متواجدة ولم يحن موعد تواجدها بالنداء والانطلاق. لكن نعود مع لافتة 1500 متر عن ناموس الشوط عن التتويج عن اختطاف نقطة هذا الشوط وسيارته. الله يا الشقب على البداية. الشقب الأقرب نحو اختطاف الكلوزر بيكب على البداية وعلى الصدارة وعلى المقدمة. ينطلق بشعار عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري على أول المراكز. يبدأ بالانفراد على البداية وعلى الصدارة. المركز الثاني تواجد شعار هجر السيلية مع انطلاق الطوفان. هجر السيلية من تمتلك طوفان على المركز الثاني. المركز الثالث غدوم وانطلاقة مشاهدينا الكرام ناصي المروان بن سعيد بن حمد الجحافي رابع الأسماء. التواجد مشاهدينا الكرام من موحش علي بن فهد بن محمد آل زبدان المري. المركز الخامس تقدم الحذر حسن بن محمد بن راشد بن جفال النعيمي. ولكن الشقب بدأ ينطلق نحو البداية نحو التتويج نحو خط النهاية. الله يا الشقب على البداية. الشقب على المقدمة مع الصدارة. شوف المركز الثاني اللي تحرك موحش بانطلاق الموحش علي بن فهد محمد آل زبدان المري. ولكن السيارة اللاند-كروزر بيكب مع الشقب. الله يا الشقب بعروض جميلة بأداء مميز ما شابه آبائي فما ظلم. بالفعل يا بالخزينة يقدم لنا الشقب هذا المخزون الكبير. الله يا
الشقب قب ينتزع اللاند كلوزر بكب على البدايه وعلى الصداره. عبد الله بن سعيد محمد بن سعيد المري ينتزع سياره هذا الشوط المقدمه من سعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. سلام الشقب سلام الشقب سلام على اختطافه لسياره هذا الشوط مع المقدمه والصداره ومع هذا الاختطاف المميز والعروض الجميله. الثاني والتبريكات نزفها لمالك الشقب عبد الله بن سعيد محمد بن سعيد المري. والمركز الثاني كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل موحش علي بن فهيد الزبدان المري. المركز الثالث وصل الكايد راشد محمد بن عبد الله الزقيب. المركز الرابع كان الوصول من قبل هجن السريع. المركز الخامس كان التواجد من قبل الحذر لحسب محمد بن راشد بن جفاري النعيمي. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء شاهدنا الشقب وبدون أي تعليمات عصاته مغروسة بالطانة. الثاني والتبريكات للحظة وصول الشقب 7 دقائق 32 4 أجزاء من الثانية. نهني ونبارك لعبد الله بن سعيد محمد بن سعيد المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل ثاني المراكز موحش من فاجأنا في اللحظات الأخيرة من مجريات هذا الشوط. وثانيا في هذه الانطلاقة لشوط الذي انقضى قبل قليل توقيته الزمني 7 دقائق 39 4 أجزاء من الثانية. الثاني التبريكات لعلي بن فهيد محمد الزبدان المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث كان الوصول من قبل الكايد والشعار الزكيبة 7 دقائق 42 4 أجزاء من الثانية. الثاني تبريكات لراشد محمد بن عبد الله الزقيب المري على هذا الفوز المستحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق شوطنا السابع المخصص للإبكار اللقاية في مجمل الأشواط الصباحية. أشواط اللقاية وهي 25 سيارة في هذا الصباح. وجائزة هذا الشوط هنا تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة من حمد بن خالد القابضة أيضا من قدم لنا هذه السيارة وهذا الكروزر في هذا الشوط. نتابع وإياكم هذه الانطلاقة والاندفاع مع المركز الأول والمقدمة أسرار لخالد بن سعيد بن أحمد بن حنتوش اللي على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط في هذه اللحظات وانطلاقتها واندفاعاتها في هذا الصباح. بينما المركز الثاني نتابع وإياكم صاحبة المركز الثاني في هذه اللحظات الذيبة لحمد بن محمد بن علي بن جرحب المري على المركز الثاني في هذا الانطلاق. بينما المركز الرابع او المركز الثالث من الجانب الايمن نتابع هناك في هذه اللحظات امواج لسالم بن حمد بن سالم آل سعد اللي من الجانب الايمن في هذه اللحظات. بينما المركز الرابع ومن تصنى رموز لطاحوس بن وسام بن طاحوس الهاجري على المركز الرابع. المركز الخامس ومن تصنى على المركز الخامس اللي هي بنت حوران سيف بن جبر بن فيصل الرمزاني النعيمي. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة، الخمس المراكز اللي أيضا تسيطر على مقدمة هذا الشوط وانطلاقته واندفاعة هذا الشوط. بينما العودة إلى المقدمة والمركز الأول وأسرار وما تحمل من الأسرار في هذا الشوط وأيضا تحديها على المقدمة وعلى الصدارة. نتابع أسرار اللي بالمركز الأول ولكن نرى شعار بن جرحب من يصل في هذه اللحظات. وأيضا هنا مع المركز الثاني اللي ايضا واصله اللي هي الذيبه لحمد بن محمد بن علي بن جرحب المري. وايضا وصول امواج يا امواج اللي على المركز الثاني. ها هي ايضا من سجلت ايضا باسمها بحروف من ذهب امواج بن سعد من سجلت ايضا في مساء ايضا ختامي ايضا مهرجان سمو امير البلاد المفدع. وانت ايضا اخذت السياره في هذا كل مساء في هذه اللحظات. نتابع انطلاقتنا
واندفاعاتنا في هذا الشوط. ولكن شوفوا اللي قادمه، شوفوا اللي ايضا تسللت بدورها ايضا في هذه اللحظات ومن تصل اللي هي هنا في هذه اللحظات نشاهدها منوه لصالح بن سعيد بن محمد الرومي المري، غيرت في هذه اللحظات على المركز الثالث المركز الرابع. شوفوا شعار بن جبران، شوفوا شعار بطشه، شعار بطشه الكاس، بطشه الكاس من ايضا فجرت ايضا البارحه في ليله البارحه وانتزعت الكاس، وشعار وايضا شعار افضل توقيت مع معزز ايضا نشاهدها ايضا في هذه اللحظات. الله يا بن جبران، يا بن جبران مع ريمه لعبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران المري. المركز الثالث في هذه اللحظات سليل فهد بن علي بن حمد بن جابر العذبه المري على المركز الثالث. المركز الرابع شوفوا شعار بن عميران، ابن عميران ايضا قادم وصيف الكاس، وصيف الكاس في الشوط الاول ايضا قادم مع نوايد علي بن عميران بن بجاج بن عايض الف هيد مع المركز الرابع. مواجع المركز الخامس لسالم بن حمد بن سالم آل سعد على المركز الخامس. في هذا النداء نتابع واياكم نتابع هذا الاداء، نتابع التحدي. وارى اسم قادم ايضا في هذه اللحظات من ابعاد لنايف محمد بن ترحيب بن نايفه ايضا قادمه، ولكن بنعود الى المقدمه والى شعار بطشه. يا سلام يا سلام يا بن جبران، ما انت فاعل في هذا الموسم من ابداعات وانجازات وتحديات وهذا الاداء. الله يا سلام يا سلام يا سلام يا ريمه يا ريمه يا ريمه على المركز الاول. يا سلام في هذا الاداء 1500 متر على النهايه، وبن جبران يغير تغيير ايضا بهذا المستوى وبالانطلاق وبالتحدي وبالسرعه. بدينا ايضا السرعه التدريجيه، بدينا بالسرعه التدريجيه. يا سلام يا هذا الاداء. وايضا في هذه اللحظات هنا والسياره بالانتظار. نتابع في هذه اللحظات هنا كريمه، ولكن شوفوا شعار ايضا العذبه. يا سلام يا سلام، بدا التنافس بدري ايضا في هذه اللحظات، ولكن الله شوفوا المركز الثالث، شوفوا المركز الثالث قوه لمحمد بن راشد بن بخيت بن مقارح ايضا هنا في هذه اللحظات. المركز الرابع شعار بن جرحم مع الذيبه، والمركز الخامس امواج بن سعد. ولكن بنعود الى المقدمه، بنعود الى الصداره. الله شوفوا مع ايضا هذا الاداء ومع المقدمه ومع سليل يا سليل انطلقت سليل، غيرت على المقدمه سليل، غيرت هنا مع المركز الاول مع انطلاقتها على الصداره. ولكن ريمه عادت ريمه. الله يا سليل وريمه وال600 متر الاخيره. ولكن سليل الله يا هذا الشوط، هذا التحدي، هذا التنافس، هذه المقدمة. هناك سليل لفهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري على المركز الأول على المقدمة. ريمة تحاول مع الأمتار الأخيرة، مع 300 متر الأخيرة. ولكن الله يا سليل انتزعت السيارة سليل، انتزعت الناموس سليل، انتزعت هذا الفوز. سلام يا فهد، سلام يا بن علي، يا بن حمد، يا العذبة، سلام وتحية واحترام مع سليل. ولكن يا سلام الله الأمتار الأخيرة. ولكن تهانينا للعذبة. سلام لمالك سليل فهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري، تهانينا والناموس على هذا الفوز. المركز الثاني وصلت ريمة ايضا، تهانينا لمالك ريمة عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران. المركز الثالث الذيبة لحمد بن محمد بن علي بن جرحب المري. المركز الرابع وصلت هناك الشاهينية متعب بن حمد بن متعب المنخس المري. المركز الخامس قوة لمحمد بن راشد بن بخيت الحميدي. شاهدنا هذا الشوط، شاهدنا هذا التحدي والتنافس. سلام والتحية والاحترام هنا. ولكن الله مع الفوتو فينش،
ها هو الدخول الجماعي والفوتو فينش هنا في هذه اللحظات. نتابع امامكم على شاشة التلفزيون وهذا الاداء، ونطلب من المخرج العزيز ايضا ان يبين لنا ايضا الاجزاء بالدخول ايضا هنا بالخزينة، ونتابع في هذه اللحظات هنا الدخول الجماعي. شاهدت هذا الشوط وشاهدت سليل وريما وايضا معركة طاحنة من بوابة 1500 متر وتبادل مراكز ما بينها الثنتين وتحديها الى خط النهاية وصراع على ايضا السيارة. هنا في هذه اللحظات هناك في هذه اللحظات نتابع الدخول الجماعي، ولكن نتركها للجنة الخط والتحكيم. هذا الناموس اللي يحير ايضا بالاجزاء بالدخول الجماعي الى خط النهايه ما بين سليل مع مالكها فهد بن علي بن حمد بن جابر العذبه، وايضا ريما لعبد المحسن بن سالم بن جبران المري. ايضا التوقيت 7 دقائق 39 ثانيه و4 اجزاء من الثانيه مع هذا الناموس. ايضا هذا الناموس الحقيقي والتحدي الاقوى في هذا الصباح. شاهدنا هذا ايضا الناموس ما بين سليل وريما المركز الثالث، ومن تصلنا على ثالث المراكز. نتابع في هذه اللحظات اللي وصلتنا اللي هي الذيبه. نتابع صاحبة المركز الثالث في هذه اللحظات الذيبة، توقيتها الزمني 7 دقائق 45 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا. والناموس لمالك الذيبة محمد بن علي بن جرحب المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة مع تحديات جديدة وانطلاقة جديدة، مع تحديات ميدان التحدي والمنافسة من أجل السيارة المقدمة من غانم بن منصور الخيارين. له الشكر الجزيل على دعمه في هذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد، في مهرجان بطولة كأس آسيا وانطلاقة شوطنا الثامن بالتعداد. ينطلق بحفظ الله ورعايته، تنطلق الشعارات، تنطلق الآمال مصاحبة لهذه الشعارات المتواجدة والمنطلقين من أجل انتزاع هذه السيارة مع تحديات جديدة وانطلاقات. ننطلق مشاهدينا الكرام مع المركز الأول مباشرة لنرى على مقدمة الشوط من يتواجد في هذه اللحظات على المركز الأول مع شعار بن جرحب الذي يتواجد على المركز الأول بتحديات شعاره وانطلاقته مع مقدمة الشوط. ينطلق انطلاقا ممتازا مع ثاني الأسماء فيصل في هذه اللحظات، وينطلق هنالك مخلاب الذي ينطلق على ثاني المراكز بتحديات جار الله بن حزام بن عبد الله بن راشد بن نديله متواجد منطلقا على ثاني المراكز. أما ثالثا فمن يتواجد في تحدياته وانطلاقاته هنالك كفو ينطلق مع محمد بن جابر بن محمد الزبداني المري الذي ينطلق على ثالث المراكز. أما رابع المراكز فمن ينطلق على رابع المراكز ومن يتواجد بدوره على رابع المراكز يتواجد هنالك الحديد منطلق لصالح بن حمد آل قمرة النابت المتواجد بتحديات شعاره وانطلاقته على رابع المراكز. خامس الأسماء من المتواجد من المنطلق فينطلق هنالك ضرغام بتحديات شعار خليفة بن حمد أو خليفة بن علي بن حمد العطية. مشاهدينا الكرام، ها هي الخمسة المراكز الأولى المتواجدة في دائرة النداء والإذاعة. نعود مع المركز الأول، نعود مع شاهين المنطلق لأحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي. من
يتواجد بانطلاقة الشعار ينطلق على المركز الأول بتحدياته هنالك على مقدمة الشوط باحثا عن هذه السيارة المقدمة من غانم بن منصور الخيارين الذي يقدم هذه السيارة. له الشكر الجزيل على دعمه لرياضة الآباء والأجداد. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثاني الأسماء، من يتواجد ومن ينطلق ويقتفي أثر شاهين، من يتواجد على ثاني المراكز. ينطلق هنالك كفو بتحديات وانطلاقة محمد بن جابر بن محمد الزبداني المري المنطلق على ثاني المراكز. أما ثالث الأسماء من الواصل ومن المنطلق. أول إذاعة لمخلف من يتواجد أو ملفت ينطلق في هذه اللحظات مع تحديات شعاره وانطلاقته. ناصر بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري ينطلق في هذه اللحظات على ثالث المراكز. أما رابع الأسماء فهنالك شعار القمرة المنطلق والمتواجد. الحديد متواجد لصالح بن حمد القمرة النابت على رابع المراكز. أما خامس الأسماء فأول إذاعة لعز الجيش لعبد الله بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري ينطلق في هذه اللحظات بتحديات شعاره وانطلاقته. نعود مشاهدينا الكرام، نعود إلى المراكز المتقدمة، نعود إلى الثنائية المتواجدة على أول المراكز وثانيه. ولكن المركز الأول ينطلق هنالك الشعار السبيعي بتحديات شعاره وانطلاقته باحثا عن السيارة. الله الله الله، الانطلاق مع شاهين بهذه السلالة العريقة المتواجدة دائما في التحدي والمنافسة. ينطلق شاهين على المركز الأول لأحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي على المركز الأول بتحديات شعاره. ثاني الأسماء هنالك الانطلاق والتحدي مع كفو على ثاني المراكز. ينطلق مع محمد بن جابر بن محمد الزبداني المري على ثاني المراكز. وثالثا الله الله الله، وصل في هذه اللحظات وانطلق هنالك معزز بتحديات وانطلاقه عايض بن سعيد بن حمد آل سنيد المري المتواجد بتحدياته. من ينطلق بسنيده مع تحديات شعاره وتحديات من يتواجد على ثاني المراكز. أما ثالثا فينطلق هنالك ويتواجد شعار بن حباب مع تحديات ملفت لناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري على ثالث المراكز. ورابعا من ينطلق في هذه اللحظات هنالك ضرغام لحمد بن علي بن حمد العطية أو خليفة بن علي بن حمد العطية المتواجد على رابع المراكز. وخامسا فهنالك التحدي والمنافسة مع كفول محمد بن جابر بن محمد الزبداني المري. ولكن نعود مع المركز الأول، نعود مع شعار السبيعي المتواجد على المركز الأول بانطلاقة شاهين الذي ينطلق على المركز الأول منذ الانطلاقة، فهو متواجد على المركز الأول باحثا عن السيارة المقدمة من غانم بن منصور الخيارين. الله الله الله، الانطلاق مع المركز الأول شاهين على مقدمة الشوط. الله الله الله، من ينطلق هنالك بتحدياته مع من يتواجد. نعم، ننوه بأن صاحبة المركز الأول في الشوط السابق هنالك ريمة لعبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوعي المري. نهني الناموس على هذه السيارة، ولكن سيارة هذا الشوط هنالك مع السبيعي. الله الله الله، شاهين بعروض ممتازة، شاهين على المركز الأول ينطلق ينطلق ينطلق، ها هو بعروضه الجميلة بتحدياته متواجدا على المركز الأول. السبيعي بشعاره أحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي مع شاهين الذي يحتفل بطريقته الخاصة. سلام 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 وتحية واحترام للسبيعي وشعاره وانطلاقته مع شاهين وحصوله على السيارة المقدمة من محمد من غانم بن منصور الخيارين. تهانينا وألف مبروك ثاني المراكز. فكان الوصول مع معزز لغانم بن سعيد بن حمد المري. أما ثالث المراكز فكان الوصول هنالك من ملفت لناصر بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري. أما رابع المراكز فكان الوصول مع ضرغام لخليفة بن علي بن حمد العطية. أما خامس المراكز فكان الوصول
الوصول مع كفو لمحمد بن جابر بن محمد الزبداني المري. تهانينا وألف مبروك لمالك شاهين الحاصل على المركز الأول. التوقيت الزمني 7 دقائق 40 ثانية و6 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لاحمد بن عبد الله، احمد بن علي بن راشد ال عبد الله السبيعي. اما ثاني المراكز فكان الوصول في 7 دقائق 2 أو 3 نعم 43 ثانية وجزءا وحيدا يتيما من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك معزز عايض بن سعيد بن حمد المري. اما ثالث المراكز فكان الوصول في 7 دقائق 44 ثانية بالوفاء والتمام. تهانينا والف مبروك لمالك تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي ضمن سباق بطولة كأس آسيا الذي يقام هنا في ميدان التحدي. كما نتابع مشاهدي الأعزاء الأشواط متواصلة في هذا الصباح والمخصصة لسن اللقاية. وجائزة هذا الشوط سيارة مقدمة من السندباد القطري صالح بن حمد القمرة تويوتا لاند كلوزر بيك اب. نتابع مقدمة هذا الشوط والمركز الأول فزعة لخليفة بن علي بن حمد العطية على أول المراكز، يقدم فزعة في البداية. بينما المركز الثاني نتابع القادمة والمنطلقة في الكاتن الأسفل. كما نتابع الأسماء والشعارات، نتابع شعار بشريدة القادم مع سلابة صالح بن حمد بن صالح بشريدة العذبة المري. بينما المركز الثالث اللي غيرت إلى المركز الثاني هذه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل اللي تتقدم في هذه اللحظات وتحمل رقم 24. نتابع الرياضية المبارك بن سعيد بن محمد آل منيف الهاجري. بينما المركز الخامس نتابع مشاهدينا الأعزاء سرابة لمحمد بن راشد بن محمد الجفال النعيمي، يتقدم في هذه اللحظات إلى المركز الرابع. بينما خامس المراكز وخامس الأسماء نتابع هنا الوصول والتقدم في هذه اللحظات من قبل نوف لمبخوت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المري، يتقدم في خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى. ونتابع ونعود مباشرة إلى البداية ونتابع مقدمة هذا الشوط. من تحت المركز الأول فزعة لخليفة بن علي بن حمد العطية، يتقدم ويتصدر على هذه الأسماء بالانطلاق الأول. كما نتابع هذه الانطلاقة المميزة من قبل فزعة القائدة لهذه المسيرة والمندفعة والمباعدة عن بقية المراكز بكادر بروحها. نتابع فزعة على البداية. بينما المركز الثاني القادمة مشاهدينا الكرام الرياضية المبارك بن سعيد آل منيف الهاجري، يتقدم مع المركز الثاني وثالث المراكز وثالث التحديات شعار بشريدة، يتقدم في هذه اللحظات من خلال تواجد سلابة صالح بن حمد بن صالح بشريدة العذبة المري. بينما المركز الرابع هذه مشاهدينا الكرام الكايدة لعبد الله بن سعيد بن محمد الرومي، ينضم لأول إذاعة في هذا الشوط. يصل شعار الرومي مقدم لنا الكايدة على المركز الرابع. بينما المركز الخامس ابعاد كنتم ولا قريبين لمراد الوصول الى خط النهايه. هذه ابعاد لجر الله بن سالم بن مسعود بشريده، يتقدم مع الابعاد على خامس المراكز. هذه النتيجه مشاهدينا الكرام. وعودتنا الى فزعه تريد ان تنتزع السياره المقدمه من السندباد القطري صالح بن حمد القمرة تويوتا لاند كلوزر بيك اب. كل الشكر للداعمين لهذا السباق ولهذا الحدث الكبير. نتابع فزع على السيارة. فزع على المقدمة مشاهدينا الكرام للسيد خليفة بن علي بن حمد العطية. بينما المركز الثاني شعار بشريدة قادم مع سلابة
صالح بن حمد بن صالح بشريدة العذبة المري القادم هنا مشاهدينا الأعزاء، يقدم سلابة في ثاني المركز الثالث. نتابع مشاهدينا الكرام الوصول والتقدم في هذه اللحظات من قبل هذا الشعار المميز الذي يقدم الرياضية مع المركز الثالث المبارك بن سعيد بن محمد آل منيف الهاجري يحتل المركز الثالث، بينما المركز الرابع الكايدة لعبد الله بن سعيد بن محمد بن علي الرومي يحتل المركز الرابع، بينما خامس المراكز أرى الشعارات والأسماء المتدخلة يصل في هذه اللحظات شعار سعيد بن محمد بن سالم الوهيبي مع انطلاقة وتواجد هذا الاسم المميز مع خيال. هذه خيال مشاهدين الأعزاء تتدخل من مركز إلى مركز وفي طريقها لانتزاع المركز الأول. خيال بشعار الوهيبي وكذلك شعار الرومي، ومن الجانب الآخر أتابع القدوم القوي مشاهدين الكرام من قبل هذه الأسماء المميزة. نتابع كذلك التقدم من قبل عجيبة محمد بن راشد بن علي بن محمد الفيدي المري يقدم عجيبة. هذه عجيبة مشاهدين الأعزاء تتسلل من مركز إلى مركز، ونعود إلى البداية، نعود مع الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير. الله يا هذه الصدارة، الله يا هذه الانطلاقة من قبل مشاهدين الأعزاء. فزعة خليفة بن علي بن حمد العطية يفتتح أجواء الكيلو المتر الأخير. السيارة بالانتظار سيارة تويوتا لاند كلوزر بيكاب مقدمة من السيد صالح بن حمد القمرة السندباد القطري يدعم هذه الرياضة هنا مشاهدين الأعزاء من خلال تقديم سيارة لهذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بيكاب. وهنا فزع على الصدارة، فزع مشاهدين الأعزاء، ولكن الوهيبي قادم بكل قوة مع خيال سعيد بن محمد بن سالم الوهيبي مع ثاني المراكز، ولكن فزعة بدون أوامر ولا تعليمات. 500 متر أخيرة عن الفوز عن الناموس. هذه مشاهدين الأعزاء فزعة تختطف هذه السيارة وتنطلق بالمركز الأول وتحقق هذا الناموس المميز في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا الذي يقام هنا في هذا الميدان، ميدان التحدي. والسيارة المقدمة من السندباد القطري صالح بن حمد القمرة تويوتا لاند كروزر بيكاب. بكل الشكر للسندباد على هذه المساهمة. وهنا مشاهدينا الأعزاء فزعة خليفة بن علي بن حمد العطية ينتزع الناموس والفوز بدون أوامر ولا تعليمات العصف الابطال. تهانينا، سلام الخليفة، سلام على هذا الفوز المميز. خليفة بن علي بن حمد العطية المركز الثاني، صيت لصالح بن سعيد بن صالح الجربوع المري، بينما المركز الثالث جاءت فيه عجيبة لمحمد بن راشد بن علي بن محمد الفيدي، بينما المركز الرابع جاءت فيه خيال للسيد سعيد بن محمد بن سالم الوهيبي. وخامس المراكز جاءت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل خداعه لمحمد بن طالب محمد بن عقيل المري. مشاهدينا الاعزاء نعود الى التوقيت الزمني والتهنئه لمالك فزعه على هذا الفوز. تهانينا والناموس لمالكها خليفه بن علي بن حمد العطيه على هذا الفوز. 7 دقائق 40 ثانيه و8 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني حلت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل، حلت في مشاهدينا الاعزاء صيت لصالح بن سعيد بن راشد الجربوع المري، والتوقيت الزمني 7 دقائق 42 ثانيه 9 اجزاء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حلت في مشاهدينا الاعزاء عجيب محمد بن راشد بن علي الفيدي المري، والتوقيت الزمني لحظات الوصول 7 دقائق 46 ثانيه وجزء واحد من الثانيه. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا الصباح وفي هذا المهرجان، مهرجان بطوله كاس اسيا وسن اللقايه في هذا الصباح. وشعارات ابناء القبائل، وعلى بركه الله ينطلق الشوط العاشر الخاص للقعدان اللقايه من مسافه ال5 كيلومترات. وجائزه هذا الشوط تويوتا لاند كروزر مقدمه من سعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني، فله جزيل الشكر. وعلى بركه الله نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه والباحثه عن الناموس. نبدا بعد المراكز ونبدا مع اول المراكز. هنا شعار المكسور ينطلق على أول المراكز وأول التحديات، سوف تأتينا معلوماتها بعد قليل. ينطلق مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وثاني التحديات مرعوب بشعار طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم على ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث الأسماء وصل القادم على ثالث المراكز، يتقدم وينطلق مع ثالث المراكز غازي بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية. ينطلق مع رابع المراكز ورابع التحديات، أو مع ثالث المراكز رابع الأسماء. وصل القادم شباب عبد الله بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت مع رابع المراكز. خامس الشعارات القادم والمنطلق رعد ناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري مع خامس التحديات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ولنا عودة مع البداية مع أول الأسماء. زيزوم ينطلق على أول المراكز. سعود بن ناصر بن سالم المكسور يقدم لنا زيزوم على أول التحديات وأول الانطلاق. ثانيا يتقدم مرعوب بشعار طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث المراكز وثالث الانطلاق وصل قازي خليفة بن علي بن حمد العطية، يتقدم مع قازي على ثالث المراكز. رابع الأسماء شباب عبد الله بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت مع رابع المراكز. خامس الأسماء من تسلل إلى رابع المراكز يتقدم الرهاوي. وصل الرهاوي بطشان بن صالح اليامي، يتقدم مع الرهاوي على رابع المراكز ويقدم الانطلاق هنا مع رابع المراكز. خامس الأسماء المرقاب بشعار عبد الهادي بن حسين بن مانع بودواس العجمي. ها هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء. وهناك أسماء وشعارات بدأت بالتدخل، وهناك أيضا شعارات وأسماء خلف دائرة النداء والإذاعة. ولكن نعود مع البداية مع المقدمة. المكسور يتقدم مع زيزوم سعود بن ناصر بن سالم المكسور على البداية على أول المراكز. لائحة 2 كيلومترات والمكسور مع زيزوم سعود بن ناصر بن سالم المكسور. وثاني الأسماء القادم مرعوب طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم. وثالث المراكز الرهاوي قادم مع ثالث المراكز بشعار بطشان بن صالح اليامي، يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع المراكز شعار بن حفيظ مع الواعي ناصر بن حمد بن ناصر آل حفيظ المري. وخامس المراكز الله يا خامس الأسماء وليف سعد بن عبد الله بن علي آل فهيد المري آل فهيد ينطلق مع خامس المراكز وخامس التحديات. ولكن أعود مع زيزوم
زيزوم المكسور على البداية، ينطلق بشعار سعود بن ناصر بن سالم المكسور على أول التحديات وأول الشعارات. ثاني المراكز الله يا مرعوب طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم مع ثاني المراكز. ثالث الأسماء الرهاوي ينطلق مع ثالث المراكز بطشان بن صالح اليامي يقدم لنا الرهاوي مع ثالث التحديات. رابع المراكز الواعي ناصر بن حمد بن ناصر آل حفيظ المري. وخامس المراكز يتقدم وينطلق وليف سعد بن طالب بن علي آل فهيدة المري. ولكن الكيلو متر الأخير الكيلو الخطير زيزوم المكسور هناك على المقدمة من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. زيزوم على المقدمة، سعود بن ناصر بن سالم المكسور ثاني الأسماء وثاني التحديات مرعوب طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم. الرهاوي قادم مع ثالث المراكز بطشان بن صالح اليامي وابن حفيظ قادم مع الواعي ناصر بن حمد بن ناصر آل حفيظ. تويوتا لاند كروزر المكسور راح مع الفوز والانتصار. المكسور يقدم لنا هنا زيزوم مع البداية. تويوتا لاند كروزر مقدمة من سعد الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. الله الرهاوي ثانيا، ثالثا مرعوب المشروم. ولكن البداية مع المكسور، الفوز مع المكسور مع زيزوم سعود بن ناصر بن سالم المكسور مع الفوز والانتصار. تهانينا والناموس لمالك زيزوم سعود بن ناصر بن سالم المكسور. واسعد الله صباحك يا المكسور على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس لسعود بن ناصر بن سالم المكسور على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني المراكز وصل ثاني المراكز مرعوب طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم. وثالث المراكز الواعي ناصر بن حمد بن ناصر آل حفيظ المري. ورابع المراكز الرهاوي بطشان بن صالح اليامي. وخامس المراكز جبار صالح بن ناصر بن جابر المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، هكذا هي التحديات والمنافسه على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه. تهانينا والناموس لمالك زيزوم سعود بن ناصر بن سالم المكسور على هذا الفوز والانتصار. 7 دقائق 43 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لسعود بن ناصر بن سالم المكسور على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل ثاني المراكز مرعوب 7 دقائق 46 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس الطالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم. وثالث المراكز شعار بن حفيظ. التوقيت زمني 7 دقائق 47 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الواعي ناصر بن حمد بن ناصر آل حفيظ المري. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، انطلق في هذه اللحظات شوطنا 11 من أشواطنا في هذا الصباح ضمن تحديات هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية للسباقات الهجن مع تحديات سن اللقاية. في صباح هذا اليوم نتابع معكم مشاهدينا الكرام هذه المنافسات الكبيرة والتحديات المميزة من الشعارات المشاركة في هذا التحدي الصباح الجميل. شوط يسير بتحدياته وجديدة في عالم سرعة وتحديات الهجن. الشوط 11 يخص اللقاية الابكار، المسافة هي 5 كيلومترات، بينما الجائزة تويوتا لاند كروزر بيكاب مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. نتمنى التوفيق لكل الأسماء المشاركة، وشكرا للداعمين لهذا المهرجان المميز الذي يقام هنا على أرضية ميدان الشحانية مباشرة
إلى مقدمة الشوط مع المركز الأول. لنتابع الصدارة والبداية، صاحبة أول ندى في مسار الشوط. نتابع مسار وتقدم الذيبة في مقدمة هذا الشوط. تعود ملكيتها لزيد بن راشد بن علي بن نديلة المري، من يقدم لنا تحدياتها مع الذيبة في المركز الأول وفي الصدارة. نقلتنا مباشرة إلى ثاني المراكز، وتابع وصول وتقدم هذه اللحظات من شوده القادمة بشعار حامد بن علي بن مايق الأحبابي، من يقدم شوده في المركز الثاني وفي ثالث المركز الثالث. وصلت في هذه اللحظات معز اللي خذت المركز الثالث في هذه اللحظة. تعود ملكيتها لعلي بن راشد بن علي آل بريص المري الذي يقدم لنا معزة في المركز الثالث. ننتقل مباشرة إلى رابع المراكز، وفي المركز الرابع وصلت ود في هذه اللحظات شعار سويد بن حزام بن سويد المسعر الدوسري، من يتقدم مع ود على المركز الرابع. أما في خامس المركز الخامس وصلت الشايبة لجابر بن علي بن جابر النجم المري، من تقدمت على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز، هذه نتيجتنا للخمس المراكز المتقدمة. بينما خلف دائرة الندى تابعوا معنا هذه الأعداد، هذه الشعارات الواصلة والمشاركة في هذا الاندفاع الصباح الجميل مع سن اللقاية. ما شاء الله على هذه الأعداد الكبيرة، على هذه الأعداد التي تشارك في هذا المهرجان، والقادم أيضا من دول مجلس التعاون الخليجي. عودة إلى مقدمة الشوط مع المركز الأول مع الذيبة في مقدمة الشوط. الذيبة هنا بنجومية الكبار متقدمة على كل الأسماء حتى هذه اللحظة. زيد بن راشد بن علي بن نديلة المري من يقدم لنا الذيبة في المركز الأول، من يدفع لنا بالذيبة في مقدمة هذا الشوط باحثة عن الناموس والانتصار. النقلة مع المركز الثاني، بدأ التقدم من المتحدة، وصلت في أول إذاعة في هذا المسار في هذا التحدي الجميل. المتحدة تعود ملكيتها لعلي بن راشد بن حمد آل بريص المري، ولكن هنا ود بدأت هنا تسير بتحديات جميلة لسويد بن حزام بن سويد المسعر الدوسري قادمة، بدأت تغير المركز الثاني وفي المركز رابع المراكز في هذه اللحظات. من وصلت جمحة في هذه اللحظة سعيد بن علي بن عامر الفهيدة المري، ولكن تابع بشريدة بدأ يسير مع هيهات على مستوى المركز الرابع صالح بن حمد بن صالح أبو شريدة. وفي المركز الخامس وصلت وشل في هذه اللحظة، وصل شعار ممثل السلطنة الدايم حمد بن محمد بن سالم الوهيبي، من يقدم لنا وشل على المركز الخامس. بدأت الأسماء بالاقتراب وبدأت الشعارات بالاندفاع هنا نحو الناموس والانتصار. ما شاء الله المعركة طاحنة بين هذه الأسماء، بين هذه الشعارات المشاركة في هذا الملتقى الصباحي، في هذا الملتقى وفي هذا المهرجان على أرضية ميدان التحدي. عودة إلى الصدارة إلى مقدمة الشوط مع المركز الأول مع تحديات البداية، كيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية. ود اللي غيرت، ود اللي انطلقت هنا في مقدمة هذا الشوط. ود مع المركز الأول مع الناموس حتى هذه اللحظات. سويد بن حزام بن سويد المسعر الدوسري مع ود في مقدمة الشوط، لكن المتحدة خطيرة، المتحدة على المركز الثاني بتقدمها الممتاز علي بن راشد بن حمد آل بريص المري. وتتابع المركز الثالث هناك التحديات من الذيبة زيد بن راشد بن علي بن نديلة المري. وفي المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات من حاف تقدمت في أول إذاعة لفهد بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. وفي المركز الخامس وتابع الوصول في هذه اللحظات من لؤلؤة، وصلت في هذه اللحظة علي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. نسير في أجواء الكيلومتر الأخير في المنافسات النهائية مع مسار التحدي الكبير، لكن المعركة كبيرة هنا، ولكن ود في مقدمة الشوط بآمال وطموحات أبناء المملكة العربية السعودية. سويد بن حزام بن
سويد المسعر الدوسري يبغى الناموس والانتصار، يبغى السلامات، ولكن عجب مع الامتار العجيبه، مع الامتار الذهبيه. محمد بن حمد بن سالم الجربوعي المري مع عجب بدا يغير هنا، تحمل الرقم 1 وهي في الرقم 1. هذه عجب مشاهدينا الاعزاء، انتزعت المركز الاول، انتزعت الصداره مع السياره تويوتا لاند كروزر بيك اب المقدمه من شركه حمد بن خالد القابضه. هذه عجب مشاهدينا الاعزاء، انتزعت المركز الاول في هذا الشوط وحظت على السياره. سلام عجب سلام، تهانينا والناموس لمحمد بن حمد بن سالم الجربوعي المري على فوز عجب بالمركز الاول، بينما ود من وصلت في المركز الثاني لسويد بن حزام بن سويد المسعر الدوسري، وفي المركز الثالث من وصلت في ثالث المراكز الذهيبه لجابر بن حسين بن علي الجرحب. وفي المركز الرابع من وصلت لؤلؤه لعلي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه. وفي المركز الرابع او المركز الخامس من وصلت من حاف لفهد بن محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن ملخص الإعادة وتابعنا عجب اللي انتزعت المركز الأول في اللحظات الأخيرة وحققت ناموس هذا الشوط. ناخذ توقيتها زمني، قطعت مسافة 5 كيلومتر في توقيت مقداره 7 دقائق 45 ثانية 9 من الأجزاء من الثواني. نهني محمد بن حمد بن سالم الجربوعي المري على فوز عجب بالمركز الأول، بينما في ثاني المراكز وصلت ود بتوقيت مقداره 7 دقائق 47 ثانية بدون أجزاء من الثواني. تهانينا والناموس لسويد بن حزام بن سويد المسعر الدوسري على فوز ود بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت الذهيبة توقيتها الزمني 7 دقائق 47 ثانية 8 من الأجزاء من الثاني. تهانينا لجابر بن حسين بن علي الجرحب على فوز الذهيبة بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، التواصل مستمر من أرضية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق هذا الشوط مشاهدينا متابعينا الكرام الذي يحمل لنا أيضا في طياته هنا اللقاية القعدان يسير بحفظ من الله تعالى ورعايته. مشاهدينا متابعينا الكرام، إذا ننطلق مع هذا الشوط في هذا المسار، وجائزة هذا الشوط عبارة عن تويوتا لاند كلوزر بيكاب مقدمة أيضا من غانم بن منصور آل سيف الخيارين. شكرا يا أبو منصور على هذا الدعم لرياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. يسير هذا الشوط ونسير مع هذه الشعارات مباشرة مع البداية مع المركز الأول من يأتينا متعب عبد الله بن سالم بن فهد الملامقة الهاجري من يقدم لنا شعاره مع البداية مع المركز الأول. بينما أتابع المركز الثاني أرى القدوم الوصول من شاهين أحمد بن سالم بن حميد الزرعي مع ثاني التحديات، لكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل بديع محمد بن محسن بن جمعان المري. بينما المركز الثالث أرى الدخول والوصول مشاهدينا الكرام من قبل اللواء الرعد عبد الله بن مسفر بن سيف بن سفران من ياتي مقدما لنا شعاره وتحدياته المتميزة في هذا المسار الرائع والجميل. بينما أتابع رابع التحديات الوصول والدخول في هذا المسار من وصل وتقدم في هذا الانطلاق المتميز والجميل. الوصول هنا مشاهدينا الكرام من قبل الحسين محمد بن عبد الله بن عوض البلوشي. يصل ايضا البلوشي مقدما لنا شعاره وتحدياته المتميزه والجميله، لكن ها هي الاسماء الخمسه الاولى المتقدمه في هذا المسار المتميز والرائع. لكن عوده مع البدايه، عوده مع المركز الاول مع الصداره. يا سلام، رعد بن سفران هناك مع البدايه مع المركز الاول من يقدم لنا رعد في هذا الانطلاق والمسار الرائع والجميل. عبد الله بن مسفر بن سيف بن سفران
نجران مع المركز الاول، لكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل اللي خطف المركز الاول الحصيني محمد بن عبد الله بن عوض البلوشي. يا سلام، غير وانتقل نحو الصداره في هذا المسار المتميز والجميل، لكن نتابع الدخول والوصول مشاهدينا الكرام اللي واصل في هذا المسار. ويتقدم هنا عجلان فيصل بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايف الذي غير بدوره وانتقل الى المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الوصول والتقدم هنا من رعد عبد الله بن مسعود بن سيف بن سغران. المركز الرابع من ميمنة الميدان. من يتقدم هناك في هذا المسار المتميز والرائع نبيه مسعود بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. بينما المركز الخامس شعار بطشان بن صالح اليامي. من يقدم لنا نجران ابراهيم بن صالح بن هادي المحامض اليامي. من يصل مقدما لنا شعاره وتحديات المتميزة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى مشاهدينا متابعين الكرام. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول مع الصدارة. يا سلام، هناك البداية والمركز الأول في هذا الانطلاق الرائع والجميل مع عجلان مع بن نايف. من يقدم لنا عجلان مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني من يتقدم في هذا المسار المتميز والجميل نجران ابراهيم بن صالح بن هادي المحامض اليامي. والمركز الثالث شعال بلوشي ايضا يقدم لنا تحدياته المتميزه والجميله مع الحصيني محمد بن عبد الله بن عوض البلوشي. هنا مع المركز الثالث المركز الرابع. وتابع التقدم والوصول في هذه اللحظات. يصلنا الشهم راشد بن سعيد بن راشد بوضحه المري مقدما لنا الشهم في هذا المسار المتميز والجميل. وتابع الدخول والوصول مشاهدينا الكرام من ميمنة الميدان. ووصل مثير خليفة بن علي بن حمد العطية يصل مقدما لنا شعاره وتحدياته المتميزة. وتابع الأسماء وتابع الشعارات بدأت بالظهور. تابع الوصول ووصل عز فهيد بن علي بن فهيد آل زبدان المري يصل مقدما لنا تحدياته المتميزة. بينما وتابع ايضا دخول ووصول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل هنا. يصل الفايز سنيد بن حمد بن سالم بن سنيد الدعية. لكن عودة مع الصدارة، عودة مع المركز الاول مع اللي غير نحو الصدارة. عز اللي غير. الله يا سلام، عز مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل غير الى الصدارة، غير الى المركز الاول بتحدياته المتميزة والجميلة. فهيد بن علي بن فهيد آل زبدان المري. لكن بن نايفة مع عجلان مع ثاني التحديات. من يقدم لنا عجلان فيصل بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. ولكن الدعية قادم وايضا شعار فاران بن عتيق آل بريد يصل مقدما لنا تحدياته الرائعة والجميلة مع انطلاقة مبلش علي بن حمد بن بخيت التويجر المري. الله يا هذه الاسماء. لكن تابع ايضا وصول وتقدم في هذه اللحظات من شعارك يا اليامي. واصل في هذا المسار المتميز والجميل. لكن عجلان يعود الى الصدارة يستعيد ايضا حقوقه المنهوبة. لكن دير بالك يا بن نايفة. وصل اليامي غير الى الصدارة. الله يا سلام. اذا نجران يغير نحو الصدارة، يغير نحو السيارة. الله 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 مع نجران ابراهيم بن صالح بن هادي المحامض اليامي ابناء نجران ابناء المملكة العربية السعودية. اذا السلام الى نجران، السلام الى اليامي بطشان بن صالح اليامي. من يقدم لنا نجران وتحدياته المتميزة والرائعة. يا سلام المملكة، سلام نجران، سلام اليامي. مشكور ايضا بطشان بن صالح اليامي، مشكور يا ابو صالح على هذا الاداء المتميز والجميل. واسعد الله صباحك على هذا الفوز وهذا الانتصار. سلام نجران، سلام على هذا الاداء المتميز والجميل. المركز الثاني من وصل لنا مشاهدينا الكرام الحصان سعود بن محمد بن سالم بن جهوير. المركز الثالث كان الوصول من بديع محمد بن محسن بن جمعة المري. المركز الرابع وصل مع المركز الرابع الفايز سنيد بن حمد بن سالم بن سنيد الدعية. والمركز الخامس كان الوصول من عجلان فيصل بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل تابعنا هذا الشوط. ولكن ابناء المملكة واهالي نجران كانوا حاضرين مع الموعد
ليقدم لنا أيضا شعار بطشان بن صالح اليامي. قدم لنا نجران بتوقيت زمني وقدر 7 دقائق 44 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى أيضا بطشان بن صالح اليامي وأنجاله الكرام على هذا الفوز وهذا الانتصار. مشاهدينا الكرام، المركز الثاني كان القدوم الوصول أيضا مع ثاني التحديات. المركز الثاني مشاهدينا الكرام لحصان وتوقيتها الزمني 7 دقائق 47 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لسعد بن محمد بن سالم بن جهويل. بينما المركز الثالث كان الوصول والقدوم أيضا من بديع وتوقيتها الزمني 7 دقائق 47 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن محسن بن جمعان المري. وتهانينا مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، انطلق شوطنا الثالث عشر للإبكار اللقاية، ومن مسافة 5 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة من صالح بن حمد القمرة السندباد القطري. إذا متابعينا الأعزاء، انطلقت الأسماء واندفعت الشعارات على أرضية هذا الميدان. نتقدم مباشرة مع المركز الأول أرى الصدارة والريادة. من تتقدم مع المركز الأول رعادة راشد بن علي بن راشد بن علي الأصم. من يتقدم مع المركز الأول المركز الثاني تتقدم على ثاني الأسماء ثاني التحديات تصل وحيشة لمحمد بن سعيد بن محمد المري. من يقدم لنا وحيشة مع المركز الثاني. المركز الثالث ثالث الأسماء تتقدم غيوض محمد بن عبد الهادي بن تراحيب بن نايفة الهاجري. مقدما لنا غيوض مع المركز الثالث. والمركز الرابع رابع التحديات تصل مع المركز الرابع وتتقدم على رابع الأسماء الشروط علي بن ناصر بن عبد الهادي بن سويدان. من يقدم لنا الشروط مع رابع التحديات. الدور دور المركز الخامس تصل صوغة لعبد الله بن محسن بن عبد الله آل نديله المري. من يصل مع صوغة على خامس التحديات. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع الرياض. رعادة مع المركز الأول راشد بن علي بن راشد بن علي الأصم. من يقدم لنا رعادة على المركز الأول. المركز الثاني تصل على ثاني التحديات وحيشة محمد بن سعيد بن محمد المري. من يصل على ثاني التحديات في مركز الوصافة. المركز الثالث غيوض بشعار بن نايفة يصل مع المركز الثالث. مقدما لنا غيوض محمد بن عبد الهادي بن تراحيب بن نايفة الهاجري يصل على المركز الثالث. المركز الرابع تصل على رابع الأسماء وتتقدم صوغة عبد الله بن محسن بن عبد الله آل نديله المري. من يصل مع صوغة على رابع التحديات. المركز الخامس تتقدم على خامس الأسماء الشروط مع المركز الخامس علي بن ناصر بن عبد الهادي بن علي بن سويدان. من يصل على خامس الأسماء مقدما لنا الشروط على خامس التحديات. ولكن متابعينا الأعزاء مشاهدينا في كل مكان، أعود مع المركز الأول، أعود مع الصدارة. الله يا وحيشة، وحيشة غيرت مع المركز الأول محمد بن سعيد بن محمد المري. من يصل ويتقدم مع وحيشة مع المركز الأول. من يتقدم على أول الأسماء. المركز الثاني تصل رعادة على المركز الثاني. يصل الشعار راشد بن علي بن راشد الأصم المري. من يصل على ثاني التحديات غيوض بن نايفة. غيوض مع المركز الثالث تتقدم بشعار محمد بن عبد الهادي بن تراحيب بن نايفة الهاجري. من يصل مع غيوض على ثالث الأسماء
الأسماء المركز الرابع، تصل على رابع الأسماء، تتقدم مع المركز الرابع، تتواصل بهذا الانطلاق الكبير. الله يا القادمة صوغة عبد الله بن محسن بن عبد الله آل نديل المري من يقدم لنا صوغة على المركز الرابع. المركز الخامس سلاطين مع المركز الخامس سلاطين حمد بن عبيد بن مسعود. العذبة غيرت مع المركز الرابع، غيرت سلاطين على رابع الأسماء، والخطر من سلاطين من تتقدم على رابع التحديات. ولكن متابعينا الأعزاء وحيشة مع المركز الأول مع أول الأسماء محمد بن سعيد بن محمد المري من يقدم لنا وحيشة. غيوض بن نايفة على ثاني الأسماء. الله يا غيوض محمد بن عبد الهادي بن تراحيب بن نايف الهاجري. ولكن عادت مع المركز الثاني راشد بن علي بن راشد الأصم من يقدم لنا رعادة. عادت إلى مركزها تبحث عن مركزها. المركز الأول سلاطين مع المركز الرابع، سلاطين من تتقدم على رابع الأسماء. المركز الخامس هدى يا الملخص هدى على رابع الأسماء محمد بن كردي بن طالب المنخس المري من يقدم لنا هدى على رابع الأسماء. المركز الخامس قادمة على خامس الأسماء مناير محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس الله يا مناير. ولكن أعود مع المركز الأول، الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. وحيشة لا زالت مسيطرة مع المركز الأول. المركز الثاني رعادة غيوض بن نايفة غيوض مع المركز الثالث، هدى مع المركز الرابع، وصوغة مع المركز الخامس. ولكن أعود مع وحيشة مع المركز الأول. ولكن غيوض بن نايفة وحيشة صوغة مع المركز الثالث، صوغة على ثالث الأسماء. ولكن وحيشة محمد بن سعيد بن محمد المري من يقدم لنا وحيشة ما شاء الله تبارك الرحمن. ولكن هدى مع المركز الثاني، هدى يا المنخس غيرت مع المركز الأول. هدى محمد بن كردي بن طالب المنخس المري من يقدم لنا هدى بهذا المستوى، بهذا الإبداع، بهذا التميز. اللاند كروزر مع هدى، اللاند كروزر معك يا المنخس. ومشكور يا ناصر، مشكور يا ناصر العمري من قدمت لنا هدى بهذا التميز، بهذا الإبداع. تارينا والناموس والتويوتا لاند كروزر بيك اب إلى هدى ومقدم من صالح بن حمد القمرة. تارينا والناموس متابعينا الأعزاء لمالك هدى محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. المركز الثاني وصلت وحيشة محمد بن سعيد بن محمد المري. المركز الثالث وصلت غيوض محمد بن عبد الهادي بن تراحيب بن نايف الهاجري. المركز الرابع صوغة عبد الله بن محسن بن عبد الله آل نديل المري. المركز الخامس الشلفة ماجد بن سعد بن راشد المري. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء تهانينا والناموس لمالك هدى محمد بن كردي بن طالب المنخس المري. توقيت الزمني 7 دقائق 45 ثانية، 9 أجزاء من الثاني. تارينا والناموس المركز الثاني متابعينا الأعزاء. وحيشة محمد بن سعيد بن محمد المري. توقيت الزمني 7 دقائق 48 ثانية، 9 أجزاء من الثانية. تارينا والناموس المركز الثالث وصلت غيوض بشعار بن نايفة محمد بن عبد الهادي بن تراحيب بن نايفة الهاجري. 7 دقائق 49 ثانية، جزئين من الثانية. تارينا والناموس للجميع. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان مع انطلاقات سن اللقاية في هذا الصباح. شوطنا الرابع عشر ينطلق قبل لحظات شوط خاص
بالقعدان جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الثاني على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق هذا الشوط بأسمائه بشعاراته المميزة بمنافسات هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. أبدأ بالبداية لأتابع مبسوط هنا على الصدارة، ينطلق بشعار ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على أول المراكز، بينما أتابع القادم مع ثاني المراكز وصول من وافي خليفة بن علي بن حمد العطية المتقدم مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول في هذه اللحظات من شاهين حمد بن صالح بن حمد آل بريس المري يتقدم مع ثالث المراكز. ورابع الأسماء وصل الناهي غانم بن سعد بن راشد النابت المري، وهناك أيضا تقدم من الجانب الآخر وصول من حشيم فهد بن ثامر بن ناصر النعيمي مع خامس المراكز. هكذا الأسماء المتقدمة مشاهدينا الكرام في هذا الشوط، ولكن أعود إلى الصدارة، أتابع وافي على الصدارة لخليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع هذه اللحظات، وهنا الناهي القادم في هذا الانطلاق يتقدم الناهي مع ثاني المراكز غانم بن سعد بن راشد النابت المري، وصل في هذه اللحظات وانطلق الهدار سعيد بن علي بن سعيد الجربوعي المري يتقدم الهدار، ووصول من الأسماء وصل عفرين حمد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور يتقدم في هذه اللحظات، بينما أتابع وصول من الرهاوي سعود بن صالح بن حمد القمرة يتقدم السندباد وشعاره في هذه اللحظات. وهناك أتابع الاسم القادم، أتابع التقدم في هذه اللحظات، وصول مشاهدينا الكرام من الكايد ناصر بن عبد الله بن ساعد العمري هنا يتقدم مع هذه اللحظات. الله الأسماء التغييرات السريعة على البداية والصدارة، العمري وأهالي السلطنة هنا يتقدمون مع أيضا هذا التقدم مع الكايد على الصدارة ناصر بن عبد الله بن ساعد العمري. الله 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 الله، ركز يا العمري وتابع هذا التقدم مع هذا الأداء الممتاز هنا مع الكايد، بينما أتابع وصول من الناهي غانم بن سعد بن راشد النابت المري. والاسم القادم في هذه اللحظات وصل شاهين حمد بن سعيد بن خلفان الرشيدي، يصل في هذه اللحظات ينطلق مع ثالث المراكز. وأتابع التقدم من شعار السندباد، وصل الرهاوي سعود بن صالح بن حمد القمرة، ولكن شوف الأسماء، شوف القادم، الله وصل صوغان ناصر بن مسعود بن علي المري. الله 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 يا الأسماء، الله يا الهجوم، ولكن أعود إلى الصدارة، أعود مع الكايد والعمري. أهالي السلطنة يطالبونك يا العمري، يطالبونك بالناموس مع هذا التقدم. ناصر بن عبد الله بن ساعد العمري يتقدم الجموع، ينطلق مع الكايد على البداية والصدارة، ولكن أتابع التقدم مهاجر، وصل مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر المري هنا أيضا يتقدم في هذه اللحظات. الله يا الأسماء، ولكن أتابع صوغان ناصر بن مسعود بن علي المري القادم من ميدان الشهيد من دولة الكويت، هنا يتقدم في هذه اللحظات. الله الله الله، اشتدت المنافسة، ثلاثية على الصدارة، انطلاق ثلاثي بقيادة الكايد، ولكن التغيير من مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر الزبدان المري، ينطلق مع البداية والصدارة، ولكن أتابع صوغان ناصر بن مسعود بن علي هنا يتقدم. الله، شعار بن حمدة في هذه اللحظات، ولكن أتابع التقدم من رعد حمد بن تراحيب بن محمد بن نايفة الهاجري، يصل في هذه اللحظات، ووصول من مرضي محمد بن حمد بن
سالم الفهد المري. الله الاسماء القادمه، ولكن اعود الى الصراع، اعود الى المنافسه، اعود مع الكايد والكيلومتر الاخير. الله من بيصير ايضا من نصيبه اللاند كروزر، ولكن شوف بن نايف ايضا يحضر في اللحظات الاخيره، ينطلق مع رعد يغير على الصداره. حمد بن ترحيب بن محمد بن نايف ينطلق مع البدايه والصداره، يقدم رعد على اول المراكز. ركز يا بن نايف وتابع اهالي السلطنه قادمين مع هذه اللحظات. وصل الكايد قادم. الله يا العمري قادم ويغير في هذه اللحظات مع الكايد. ناصر بن عبد الله بن ساعد العمري يغادر الى السلطنه، ولكن شوف القادم. وصل مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان، ولكن اعود مع الصداره، اعود مع الكايد، اعود مع الصداره. الكايد ينطلق بالبدايه. ناصر بن عبد الله بن ساعد بن حمد العمري. سلام السلطنه، سلام العمري على هذا الاداء والانطلاق. هنا مشاهدينا الكرام يذهب باللاند كروزر الى السلطنه بهذا الناموس المستحق. مشاهدينا الكرام نتابع الكايد ونهني مالك الكايد ناصر بن عبد الله بن ساعد بن حمد العمري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل مشاهدينا الكرام نشوان كردي بن عنتر بن كردي الملخص المري. ثالث المراكز كان الوصول من مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان. ورابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام مرضي محمد بن حمد بن سالم المري. وخامس المراكز كان الوصول من رعد حمد بن تراحيب بن محمد بن نايفه الهاجري. هكذا كانت النتيجة، هكذا كان الناموس. وأيضا استطاع الكايد أن يذهب بناموس هذا الشوط إلى أهالي السلطنة ب7 دقائق 42 ثانية. 7 من الأجزاء من الثانية. نهني ناصر بن عبد الله بن سعد بن حمد العمري على حصوله على اللاند كروزر المقدم من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. وثاني المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من نشوان ب7 دقائق 44 ثانية بالوفاء والتمام. نهني مالكي نشوان كردي بن عنتر بن كردي المنخس المري. ثالث المراكز وصل مهاجر ب7 دقائق 44 ثانية و4 أجزاء من الثانية. ونهني مالك مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري. تهانينا والناموس للجميع. رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الكبيرة التي تنطلق على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. هنالك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول مقدمة من شركة حمد بن خالد الغابضة. نتابع هذا التحدي، نتابع هذه المنافسة مع هذه الأسماء الكبيرة التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار. نتابع مجريات هذا الشوط مع البداية. أول المراكز تتواجد بهذه الانطلاقة مزاح مليغان بن سبر محمد آل بوسعيد الخيارين. ينطلق ينفرد في المقدمة وفي الصدارة مباشرة، مقدما لنا مزاحمة على صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني يتابع الظبي لعبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري يتواجد في هذه المنافسة، منطلق في هذا التحدي، متواجد مقدما لنا عطاءات الظبي التي تحتل المركز الثاني. بينما المركز الثالث أتابع الشعارات القادمة والمشاركة في هذا التحدي. تتواجد فرق لسالم بن راشد بن صالح آل كبيدة المري مشاركا بتواجد فرق على المركز الثالث. المركز الرابع القادمة عزوة بشعار محمد بن ناصر بن محمد
بن ناصر الشنجل يتقدم مشاركا مع المرتبة الرابعة، بينما المركز الخامس وتابع شعارك يا بن سلعان غادم مع العنود متعب بن راشد بن علي بن سلعان المري يشارك في هذا التحدي، يتقدم في هذه المنافسة مع العنود التي تنطلق في المرتبة الخامسة. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الافاضل لمجريات هذا الشوط بأول نداء اتممته على مسامعكم بالوفاء والتمام للخمس المراكز الاولى التي تسيطر وتنطلق في دائرة النداء والاذاعة مع هذا التحدي، مع هذا المسار المتميز في هذا المهرجان المميز، مهرجان بطولة كأس آسيا. الكل يشارك فرحة بهذا المهرجان المميز، فرحة بانتزاع المنتخب القطري العنابي لكأس آسيا. نتابع هذا التحدي، نتابع هذه المنافسة، نتابع هذه الأعداد الكبيرة التي تشارك في هذه المنافسة المميزة. كما هناك سيارة قدمت من شركة حمد بن خالد القابضة للفائزة في المركز الأول، لهم جزيل الشكر جميع المساهمين في هذا المهرجان. نتابع التحدي، نتابع البداية، امزاح ما زالت تنطلق بالقيادة والريادة في هذا الشعار المميز. غانم بن سابر محمد آل بوسعيد الخيارين يتابع يراقب هذه الأحداث مع مزاحمة التي ما زالت قائدة لمجريات هذا الشوط متربعة على عرش الصدارة، بينما شعار الشنجل قادم مع عزوة محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل بدأ يتسلل، بدأ يتحرك بهذا الشعار مع عزوة التي انطلقت مباشرة إلى مقدمة هذا الشوط. المركز الثاني الظبي متواجدة، الظبي ما زالت متواصلة في موقع التحدي والمنافسة بالشعار عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري، بينما المركز الثالث شعار بن نايفة غادم مشارك مع جميلة مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يتقدم مشاركا مع جميلة بأول نداء وصلت إلى موقع التحدي والمنافسة، بينما المركز الرابع القادمة معزة محمد بن عبيد بن مسعود العذبة المري، وخامسا أهالي نجران غادمين حاضرين متواجدين في هذا الشوط مع شوق يا شوق مطيع بن صالح بن هادي اليامي يتقدم راعي نجران حاصلا على نقطة في هذا الصباح، يتقدم مشاركا مع شوق المشتاقة للإنجاز والانتصار. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة التي تشارك في هذه المنافسة المميزة. نذكر هناك سيارة لاند كروزر بيكاب ينتظر عند خط النهاية مقدم من شركة حمد بن خالد القابضة، لها جزيل الشكر على هذه المساهمة المميزة في هذا المهرجان. نتابع البداية، عزوة الشنجل ما زالت مع البداية تنطلق مع عزة هنا العذبة مع المركز الثاني، شوق باتشان اليامي مع المركز الثالث، ورابعا هناك جميلة بن نايفة تنطلق على المركز الرابع، وخامسا غادم بن دلوان مع رمز محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري يتواجد بأول نداء مباشرة مع رمز التي تحتل المركز الخامس. اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، المعركة الطاحنة من أجل الناموس ومن أجل انتصار. نعود مع البداية وصراع المقدمة مع عزة وعزوة وشوق مشتاقة، منافسة مع اللحظات الأخيرة والخطيرة مع عزة تتسلل إلى البداية وإلى التحدي وإلى الصدارة في هذا التحدي المميز مع محمد بن عبيد بن مسعود العذبة المري ينطلق مع الصدارة. شوق غادمة شوق مطيع بن صالح بن هادي اليامي على المركز الثاني، شعار بطشان بن صالح اليامي شعار نجران غادم في هذا التحدي متواجد في هذه المنافسة، بينما هنا بديعة في هذا الإبداع تتقدم مع حنيف بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال بأول نداء وصلت بديعة مشاركة مع عزة وشوق، مع عزة وشوق بديعة وصلت مع اللحظات الأخيرة، ولكن مع عزة من تبحث عن العز والافتخار في هذا التحدي المميز محمد بن عبيد بن مسعود العذبة المري. السلام
رمل المملكة السلام. تهانينا والناموس لمحمد بن عبيد بن مسعود العذبة على فوز معزة وتحقيقا للإنجاز. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني بديعة الحنيف بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال بن محمد. المركز الثالث مشاهدينا الكرام فرق لسالم بن راشد بن صالح القبيدة المري. المركز الرابع شوق لمطيع بن صالح بن هادي اليامي. المركز الخامس عزوة لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا المنافسة مع هذا التحدي المثير والمميز في هذا المهرجان الكبير. هنا معزة عندما وصلت وانتزعت الناموس 7 دقائق 47 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا الناموس لمحمد بن عبيد بن مسعود العذبة المري على فوز معزة في المركز الأول. المركز الثاني بديعة 7 دقائق 49 ثانية بالوفاء والتمام. ثاني وناموس الحنيف بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال بن محمد على فوز بديعة في المركز الثاني. المركز الثالث وصلت في المركز الثالث فرق 7 دقائق 49 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لسالم بن راشد بن صالح القبيدة المري على فوز فرق في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. ما زالت الانطلاقات متواصلة، الفعاليات مستمرة على أرضية ميدان التحدي، وما زالت المنافسة مع مسيرة سن اللقاية وهذا الملتقى الجميل لشعارات أبناء القبائل مع مسافة 5 كيلومترات والأسماء الخمسة الأولى المتنافسة والحاضرة في مسيرة هذا الشوط مع تحديات هذه الانطلاقة. لنبدأ مع أول المراكز شعار بن مشروم عبد الهادي بن علي بن مشروم يحضر بانطلاقة البداية، ومع أول المراكز بحضور وتقدم شاهين علي بن عبد الهادي بن علي بن مشروم المري من يقدم انطلاقة شاهين والسلالة الشاهينية الحاضرة باندفاعية البداية. المركز الثاني نتابع انطلاقة الأسماء، انطلاقة الشعارات، سيل جارف من اللقاية الحاضرة والمتواجدة. من يحمل الرقم 22 يتواجد بانطلاقة الشاهين أيضا الآخر المريبط أو المريط بن سعيد بن مريط الفهيد الهاجري مع انطلاقة ثاني المراكز. ثالثا من يحمل الرقم 3 شعار بن شعيل يحضر بانطلاقة مع أيضا شهيد شفيع بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل. أيضا السلالة الشاهينية تحضر مع المراكز الثلاثة الأولى المتقدمة والمتواجدة. المركز الرابع نتابع مصيحان لحمد بن حمير بن عرار رمزان العيمي مقدما لنا شعار رابعا. خامس الاسماء النايف وشعار بن صميخ سعيد بن جر الله بن فريق بن صميخ آل صميخ المري. هذا هو النداء الاول للاسماء الخمسه الاولى الحاضره والمتواجده. شوف الاعداد الهائله خلف الخمس. نتابع ايضا هذا السيل الجارف من الشعارات في لقطه جميله عبر شاشه قناه الريان الفضائية من مخرجنا محمد بن بخيت بن خزينة. دائما هذا البطل يلتمس اللقطات الجميلة ليستمتع المتابع والمشاهد. كما نذكر بجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بيكاب مقدمة من قارب منصور الهاجري، فله جزيل الشكر على هذه المساهمة الطيبة لهذه الرياضة ولهذا الموروث الشعبي. لنعود بحضراتكم إلى المقدمة وإلى الصدارة لنتابع معكم مقدمة هذا الشوط. لنشاهد البداية شاهين المريط بن سعيد بن مريط الفهيد الهاجري على المركز الأول في مهاجرة نحو الناموس، في مهاجرة نحو التتويج ونحو اختطاف السيارة. لكن شعار الدعية قادم على المركز الثاني شعار علي بن سالم بن سريد الدعية يحضر بتحديات البداية. والمركز الأول الأسد وسريد بن علي بن سالم بن سريد الدعية على المقدمة. بدأ الأسد يسيطر على أرضية الميدان كما يكون الأسد
كينج للغابة، يحضر هذا الأسد ليكون كينج للميدان بانطلاقة مع البداية. المركز الثاني الزعبي قادم على ثاني المراكز مقدما عز الجيش مرزوق بن راشد بن عبد الله بن مبخوت بن قرح. المركز الثالث القدوم من الجانب الأيمن والحضور والتقدم من قبل مولع محمد بن سعيد بن خلفان الرشيدي على المركز الثالث. والمركز الرابع يحضر معنا مصدع خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري. وخامسا يتواجد المشاهدين الكرام شاهين علي بن عبد الهادي بن مشروم المري مع المركز الخامس. ومع ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى وما زلنا نترقب غدوم الأسماء غدوم الشعارات. هنالك أسماء حاضرة غوية مشاركة، الكل يبحث عن اختطاف نقطة ثمينة في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا بحضور التحديات بحضور الانطلاقات في ثاني أيام هذا المهرجان مع منافسات سن اللقاية. يا هل ترى لمن الناموس، لمن الاختطاف للمركز الأول من هذه الأسماء الحاضرة، من هذه الشعارات المتواجدة والمنطلقة من الدعية على المركز الأول. ومع انطلاقة الأسد المتواجد بهذا الشعار المميز بحضور البداية، يحضر الأسد بحضور شعار بن الدعية سريد بن علي بن سالم بن سريد الدعية على انطلاقة أول المراكز. هذا الشعار ياما وياما وياما حمل الأسماء الكبيرة، حمل الأسماء التي قدمت الإنجازات العديدة لصالح هذا الشعار برفقة الوالد علي بن سالم بن سريد الدعية، مالك بارود، مالك عزامة، مالك اسعفة، مالك اسعاف، مالك الاسماء الكبيرة التي ترافق هذا الشعار ببطولاته وصولاته. لكن الزعبي سعيد بن راشد الزعبي ايضا بطل من الابطال في عالم التضمير، يقدم لنا انطلاقة عز الجيش مرزوق بن راشد بن عبد الله بن قرح المركز الثاني. الله بن دلوان راعي فريح غاتم على المركز الثالث مع ملفت علي بن محمد بن راشد بن قطفة. المركز الرابع وصول والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل شاهين لحمد بن زويد بن برخش الجحافي بن السلطنة قادمين ومصدع على المركز الخامس خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري. السيارة بن دلوان يدل درب الناموس جيدا مع انطلاقة هذا الشعار بن قطفة على الصدارة على مقدمة ملفت علي بن محمد بن راشد بن علي بن قطفة على المركز الأول. التويوتا لاند كلوزر بيكاب، التويوتا المقدمة من قالب ومنصور الخيارين مع هذه الشعارات اللي تملأ العينين يا قالب. الله يا الأسماء بن قطفة الزعبي بن قطفة الجحافي بن الدعية، الأسماء الحاضرة. لكن بن قطفة الزعبي عز الجيش ملفت عز الجيش يحضر ويتواجد على البداية، يخطف السيارة، يخطف اللاند كلوزر بيكاب مع البداية ومع المركز الأول. سلام الزعبي، سلام وتحية واحترام لسعيد بن راشد الزعبي. من تابع هذا الشعار، من تابع عز الجيش الثاني والتبريكات. المركز الثاني كان الوصول من ملفت علي محمد بن راشد بن قطر. المركز الثالث كان التواجد من قبل مشاهدينا الكرام شاهين حمد بن زويد بن برقة الجحافي. المركز الرابع كان الوصول من قبل الأسد لسنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. خامسا من يحمل الرقم 1 مصدع لخالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري. مشاهدينا الكرام عز الجيش من خطف ناموسي هذا الشوط توقيته الزمني حتى الوصول 7 دقائق 43 7 الزمن الثانية. الثاني التبريكات مرزوق بن راشد بن عبد الله بن مبخوت بن قرح. لك التهنئة سعيد بن راشد الزعبي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان الوصول من قبل ملفت توقيته الزمني 7 دقائق 44 ثانية وأربعة أجزاء من الثانية. الثالث تبريكات لعلي محمد بن راشد بن علي بن قطفة على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث كان الوصول من قبل شعار بن الدعية حامل الرقم 9 بالفعل الأسد 7 دقائق 45 جزء واحد من الثانية. الثاني التبريكات لسنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية على حصول الأسد على المركز الثالث.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق شوطنا ال17، نتابع وإياكم في هذه اللحظات وهذا الانطلاق. هنا نتابع هذا الشوط، وهذه أيضا السيارة تويوتا لاند كروزر بيكاب للفائز بالمركز الأول، مقدمة من صالح بن حمد القمرة. هنا نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الشوط وانطلاقته مع هذه الأسماء المشاركة وهذه الانطلاقة. هناك المراكز الأولى المتقدمة في هذه اللحظات، المركز الأول، وهناك ديمة لبريك بن جار الله بن بريك بن صميخ اللي على المركز الأول في هذه اللحظات، بينما المركز الثاني ومن تصنع على المركز الثاني أم الشويل لخالد بن علي بن جمعة الكعبي على المركز الثاني في هذه اللحظات منطلقة ومندفعة، بينما النقلة على المركز الثالث نتابع هناك هذه اللحظات دوشة حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري على المركز الثالث منطلقة ومندفعة، بينما المركز الرابع نتابع هناك شعار بن سلعان فهيد بن محمد بن سلعان اللي على رابع المراكز من واقع الشعار منطلقة مع المركز الرابع. نتابع في هذه اللحظات هنا أيضا الدخول والقدوم معها اللي على المركز اللي متواجده ايضا هناك اللي هي الشاذليه لمحمد بن سعيد بن حمد الفسل اللي على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات القدوم هناك ايضا والوصول من الفلوجه لحمد بن سعيد بن علي الدهن المري مع المركز الخامس. هذه النتيجه للخمس المراكز الاولى، الخمس المراكز المنطلقه والمندفعه. وشوف هناك المتحده قادمة بشعار الدفين، قادمة هناك لمحمد بن مسعود بن بطحان الدفين اللي قادمة في هذه اللحظات. هنا نتابعها وصيفة السيارة في مهرجان الأمير الوالد متواجدة في هذا الشوط منطلقة، بينما أرى هنا غنايم لغانم بن عبد الله بن راشد بن قرح أيضا متواجدة في هذا الشوط. ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى بن صميخ متواجد مع ديمة بريك بن جر الله بن بريك بن صميخ آل صميخ على المركز الأول على المقدمة على الصدارة منطلق مندفع هنا في هذه اللحظات مع ديمة يا ديمة والكلوزر المقدم من صالح بن حمد القمرة. مشكور يا أبو حمد، مشكور على هذا الدعم. أيضا هنا نتابع في هذه اللحظات بينما أيضا القدوم الوصول في هذه اللحظات من الفلوجة حمد بن سعيد بن علي الدهن قادم في هذه اللحظات، غير على المركز الثاني، انطلق في هذه اللحظات المركز الثالث. نتابع أم الشويل لخالد بن علي بن جمعة الفارس الكعبي، ولكن أرى الدخول من غنايم لغانم بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح. هنا الزعبي أيضا متواجد في هذه اللحظات، انطلق في هذا الشوط وغير إلى مقدمة الشوط، بينما المركز الرابع وصول المتحدة يا سلام، وسلالة المتحد هنا في هذه اللحظات متواجدة بالمركز الرابع وبقدوم المتحدة لمحمد بن مسعود بن بطحان الدفين وبقيادة مسعود أيضا بن محمد من يرافقها في عملية التضمير. بينما المركز الخامس والوصول في هذه اللحظات ركية مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الهاجري مع المركز الخامس. نتابع في هذا الانطلاق والاندفاع في هذه اللحظات، نتابع هذه الاندفاع مع الكيلوين المتبقية، كيلوين اعلان هام لجميع المضمرين، اعلام هام ايضا للمتاخرين. نتابع هذا الشوط والسيارة المقدمة من صالح بن حمد القمرة بالانتظار، ونشوف غنايم حاملة الرقم 1 وهي على الرقم 1 يا سلام، على المركز الأول على المقدمة مع الزعبي وشعاره، مع تميز الزعبي في هذا الموسم، مع أيضا هذا الأداء والتميز والعصا في الإبطان والأداء الأميز هنا مع غنايم صاحبة الإنجازات أيضا في أعوامها الماضية. هناك في هذه اللحظات نتابعها بانطلاقاتها، ونتابع المركز الثاني في هذه الفلوجة لحمد بن سعيد بن علي الدهن قادمة هنا مع المركز الثاني ومع انطلاقتها. نتابع في هذه اللحظات المركز الثالث الوصول من ديمة يا ديمة لبن صميخ قادمة مع المركز الثالث. المركز الرابع ركية مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. المركز الخامس المتحدة على المركز الخامس لمحمد بن مسعود بن بطحان الدفين
هنا في هذه اللحظات بانطلاقة هنا هذا الشوط، ونتابع وتابع يا اللي بتتابع. 1200 على النهاية، 1200 على السويك، 1200 على الفوز، على التتويج، على الزعفران، على السيارة الكلوزر، البيك اب الزعفران والمقيض على الزعفران، ما له شكل، ما له شكل ولا لون. يا سلام يا سلام، شوفوا بالعرج، الله يا بطل الموسم، يا بريك يا بريك يا بن سعيد، يا بالعرج اللي قادم من الجانب الايمن، ولكن الدهن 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 الدهن، الله يا سلام يا سلام يا الدهن. هنا مع ايضا الفلوجه حمد بن سعيد بن علي الدهن، ولكن شوفوا اللي قادم، شوفوا ترحيب علي بن سليم بن صالح الجنيبي قادمة في هذه اللحظات، منطلقة مع المركز الثاني. الله، ولكن ابناء السلطنة وابناء المملكة، ابناء المملكة، يا سلام عليك يا محمد يا بن سعيد، يا الدهن ايضا هنا ايضا متواجد، منطلق مع الفلوجة. الفلوجة انتزعت السيارة، انتزعت الناموس، قيضت على الفوز، قيضت على الناموس. سلام يا ابو سعيد، سلام يا محمد يا بن سعيد، يا الدهن، والسلامات الى المملكة، الى وين ما يسكن محمد بن سعيد الدهن مع الفلوجة. سلام وتحية واحترام لك ايضا ايضا المضمر القدير محمد بن سعيد الدهن وحمد بن علي بن سعيد الدهن، يستاهلون الفوز على هذا الناموس الغالي، ناموس الفلوجة في هذا الشوط. انتزاع لهذه السيارة المركز الثاني، ترحيب لعلي بن سالم بن صالح الجنيبي المركز الثالث. أركية مسفر بن مبارك بن مسفر الشهوان المركز الرابع وصلت الذيبة عبد الله بن ناصر بن حفيظ الحفيظ المري. المركز الخامس مستحيلة لمبارك بن صالح بن سعيد الجربوعي المري. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا هذا التحدي مع هذا الانطلاق. هنا توقيت الفلوجة 7 دقائق 40 ثانية وجزء واحد من الثانية. ما شاء الله على هذا التوقيت، توقيت من أجمل التوقيت في هذا الصباح. نتابع المركز الثاني، هنا وصول أيضا في هذه اللحظات من اللي وصلت اللي هي ترحيب، توقيتها 7 دقائق 41 ثانية و8 أجزاء من الثانية. تهانينا لعلي بن سليم بن صالح الجنيبي المركز الثالث. من وصلتنا هنا في هذه اللحظات اللي هي أركية 7 دقائق 43 ثانية، جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني، تهانينا والناموس للجميع. متابعينا الكرام، لا زالت الاشواط متواصله، شوط يليه شوط. ينطلق في هذه اللحظات مشاهدينا الاعزاء شوطنا 18 وهو شوط مخصص للقعدان اللقايه من مسافه ال5 كيلومترات. وجائزه هذا الشوط سياره تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الاول، وجائزه مقدمه من سعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني، له الشكر على هذا الدعم وعلى هذه المساهمة في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. نتابع مشاهدينا الأعزاء على أول المراكز وأول التحديات على الكادر الأعلى. نتابع المنطلق في هذه اللحظات، والمنطلق النايف باللي راشد بن محمد بن حمد الدعية المري يتواجد هنا مع النايف على أول المراكز. بينما المركز الثاني نجد في هذه اللحظات شعار الزعبي يتواجد مشاهدينا الاعزاء من خلال هذا التقدم والانطلاق. مشاهدينا الكرام اللي يحمل رقم 10 نتابع مشاهدينا الاعزاء القادم في هذه اللحظات، والمنطلق هنا بواج لعبد الله بن حساب بن راشد الزعبي يتقدم في المركز الثالث. بينما المركز الرابع نجد في هذه اللحظات المتقدم
على مستوى رابع المراكز. هنا نتابع الوصول والتقدم من قبل وثنان لجابر بن بخيت بن ثوين الجربوع المري، بينما المركز الخامس نجد في هذه اللحظات وصلت الأسماء، وصلت الشعارات. نتابع، هذا هو مشاهدي الأعزاء ظبيان لزيد بن محسن، زيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري يتقدم على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى والمذاعة في هذا الشوط. ونعود مباشرة إلى المقدمة، نتابع النايف مشاهدينا الأعزاء يتربع على عرش المقدمة بشعار راشد بن محمد بن حمد الدعية المري. على البداية ينطلق مع النايف في هذا الشوط المميز ويريد أن يخطف هذا الناموس المميز، والسيارة المقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. وهذه مشاهدي الاعزاء نتابع القادم مع ثاني المراكز بواج عبد الله بن حساب بن راشد الزعبي يتقدم مع المركز الثاني. وثالث المراكز نتابع شاهين منصور بن محمد بن فراج العجمي، ضيف عزيز قادم وعامي من دولة الكويت الشقيقة. نتابع الشعارات القادمة وكذلك مشاهدي الاعزاء الوصول في هذه اللحظات والتقدم على مستوى المركز هنا الرابع. المركز الرابع اللي يحتل المركز الثالث في هذه اللحظة سراب علي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي، كذلك ضيف عزيز قادم من سلطنة عمان الشقيقة للمشاركة في هذا الكرنفال الكبير. المركز الخامس وصلت الشعارات، وأتابع الأسد فهد بن حسين بن محمد بن جرحب المري يصل في هذه اللحظات لأول إذاعة في هذا الشوط، يتدخل مع الأسد وديروا بالكم من الأسد، من الأسماء الخطيرة ومن الأسماء المرشحة في هذا الشوط. ولكن نعود إلى البداية، نعود مشاهدينا الكرام إلى النايف 2 كيلومترات، إعلام هام للمضمرين. نتابع مشاهدينا الأعزاء، نتابع النايف راشد بن محمد بن حمد الدعية المري يتقدم في هذا التحدي الكبير، يتواجد في هذا الموقع منذ انطلاقة الشوط وهو على البداية. هذا هو النايف على الصدارة، النايف الدعية يتواجد مع المقدمة، ولكن بواج عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي يتقدم مع ثاني المراكز. المركز الثالث وتابع سراب علي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي، أبناء السلطنة قادمين بكل قوة من خلال تواجد سراب في ذات المراكز. المركز الرابع شعار بن جرحب فهد بن حسين بن محمد بن جرحب المري يتواجد مع الأسد مكشر عن النيابة، ولكن الله ظبيان لزيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري على خامس المراكز. هذه الخمس المراكز الأولى المندفعة إلى نحو الناموس، وبدينا نقترب من خط النهاية ومن الأمتار الأخيرة. الله النايف على الصدارة، النايف مشاهدينا الكرام، النايف يتقدم وينطلق في صدارة هذا الشوط. راشد بن محمد بن حمد الدعية على المركز الأول، على الانطلاق الأول، بدأ يباعد المسافة، بدأ ينطلق انطلاقة مميزة. النايف على الصدارة، ولكن الزعبي مع بواج عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي يتقدم مع ثاني المراكز. الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير، وأتابع وصول جديد من الأسماء القادمة. نتابع هنا مشاهدينا الكرام شاهين سعد بن محمد بن عبد الله القحطاني يصل لأول إذاعة في هذا الشوط، قادم بكل قوة، يريد أن يخطف هذا الناموس المميز. السيارة بالانتظار، السيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول، سيارة مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. نتابع بواج على المقدمة مشاهدينا الكرام، بواج مع الزعبي عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي، ولكن شاهين أقلع شاهين في هذه اللحظات إلى أول المراكز. سعد بن محمد بن عبد الله القحطاني على الصدارة، يقدم شاهين في الأمتار الأخيرة، بالأمتار الحرجة. هذا هو مشاهدينا الأعزاء، شاهين يخطف هذا الناموس المميز ويحقق الإنجاز. تهانينا والناموس لمالك شاهين سعد بن محمد بن عبد الله القحطاني على هذا الفوز والتألق. وهذا هو مشاهدينا الأعزاء اللي يحمل رقم 31
جواب، ولكن مشاهدي الاعزاء تهانينا والف مبروك لهذا الفوز المميز. تهانينا والناموس لمالك جواب لسعيد او جوبا لسعيد بن حمد بن سعيد الجربوعي المري على هذا الفوز، ونعتذر من مالكه عليه اكثر من رقم. إذا مشاهدي الأعزاء جوبا يخطف هذا الناموس المميز ويحقق السيارة في الأمتار الأخيرة 7 دقائق 43 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني حل فيه مشاهدي الأعزاء شعار الزعبي مع بواج عبد الله بن حساب الراشد الزعبي 7 دقائق 45 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث وصل فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل وصل في شعار بن ديله القادم مع ظبيان لزيد بن محمد بن محسن البحيح المري 7 دقائق 47 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس. نعود بالثانية إلى مالك جوبا لسعيد بن حمد بن سعيد الجربوعي المري على هذا الفوز والانتصار. الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعينا رياضة الآباء والأجداد، ينطلق بحفظ الله ورعايته شوطنا 19 الذي ينطلق بحفظ الله ورعايته مع تحديات وانطلاقة شوط من أشواط التحدي والمنافسة مع هذه السيارة المقدمة، نعم، من شركة حمد بن خالد القابضة. نعم، لهم الشكر الجزيل على ما يقدمونه لرياضة الآباء والأجداد. مشاهدينا الكرام، ننطلق في هذه اللحظات فلا زالت الانطلاقات هنا تتواجد وتتوالى على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية الذي ينطلق كذلك بهذا التحدي الكبير وبهذه الإثارة الحاضرة مع تحديات مهرجان بطولة كأس آسيا الذي ينطلق مع تحديات جديدة. ننطلق مشاهدينا الكرام مع المركز الأول مباشرة في مشهد رائع للمنافسة والتحدي في الثلاثة المراكز الأولى، ولكن يتقدم في هذه اللحظات هنالك أو تتقدم هنالك مغثة بانطلاق وتحدي ملحوظ مع محسن بن راشد بن سعيد بن محمد بن هايلة متقدما في هذه اللحظات بشعاره وانطلاقة مغثة على المركز الأول. ثاني المراكز من القادمة ومن المتواصلة بأدائها، هنالك رماية متقدمة لشبيب بن عرار بن عمير الرمزاني النعيمي بن عرار، نعم، يتواجد بانطلاقة شعاره وتحدياته. نقلتنا إلى ثالث الأسماء، فمن الواصلة هنالك هملولة لسالم بن حسين بن محمد بن صالح الجرحب المري الذي يقدم لنا هذا الانطلاق وهذا التحدي الكبير بانطلاقة شعاره على ثالث المراكز. أما رابعا فمن القادمة ومن المنطلقة، هنالك التحدي والإثارة مع أريام القادمة لسعد بن سالم بن محمد النابت المري على رابع المراكز. وخامسا من الجانب الأيمن الانطلاق والتحدي كذلك إلى من تنضم إلى المعركة مع متعبة لسعد بن محمد بن سالم بن جهويل، ينضم إلى معركة المقدمة والخمسة المراكز الأولى المسموح لها بالنداء والإذاعة. نعود مشاهدينا الكرام مع المركز الأول لنرى على مقدمة الشوط، على مقدمة هذا التحدي الكبير، فلا زالت مغثة على المركز الأول تنطلق انطلاقا ممتاز بتحدياتها وانطلاقة شعارها على المركز الأول بعروضها الممتازة بتحديات شعارها المتقدم. هنالك
هنالك الذي يقدمها لنا محسن بن راشد بن سعد بن محمد بن هايلة المري الذي يتواجد وينطلق على المركز الأول بتحديات شعاره وانطلاقته. نعم، على مقدمة هذا التحدي الكبير، والسيارة المقدمة هنالك من شركة حمد بن خالد القابضة. نعم، لهم الشكر على دعم هذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد، تراثنا الماضي الذين يحافظون عليه أبناؤنا في هذا التحدي الكبير، في هذه الإثارة الحاضرة، في هذه الشعارات المتقدمة، في هذه اللحظات. هنالك من تنضم إلى المعركة الراسية لحمد بن حزام بن راشد بن حمد بن قرح الذي يتواجد بانطلاقة شعاره. وهنالك أول إذاعة وهيلة لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، ينطلق في هذه اللحظات على ثاني المراكز. أما ثالث الأسماء فمن انضم كذلك للتحدي والمنافسة والانطلاق هنالك من الجانب الأيمن في هذه اللحظات. الله الله الله، تنطلق هنالك رقم 31. نعم، مع التحدي والإثارة، اللحظات الأخيرة. نعم، لحظات حاسمة، 1500 متر ما تفصل عن النهاية، ما تفصل عن هذه السيارة. الله الله الله، ننطلق هنالك مع رابع المراكز. هنالك زحل لصالح بن ناصر بن مشوط الشهواني الهاجري الذي ينطلق هنالك مع رابع المراكز. وخامسا من الجانب الأيمن هنالك الراسية لحمد بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح. ولكن نعود 1200 ما تفصل عن السيارة، ما تفصل عن نهاية هذا التحدي الكبير. الله الله، نعود مع المركز الأول، نعود مع مقدمة الشوط، نعود مع التحدي والإثارة هنالك مع المراكز المتقدمة. فلا زالت على المركز الأول هنالك مغثة لمحسن بن راشد بن سعد بن محمد بن هايلة. ولكن ارصدوا وراقبوا وتابعوا رموز. الله يا رموز، مع 800 متر الأخيرة تفاجئنا بانطلاقتها بتحديات شعارها محمد بن راشد بن حمد بن أمقة الهاجري بن سلامة ما منه سلامة. الله الله الله، بعروض ممتازة بانطلاقة رموز على المركز الأول بتحديات شعارها وانطلاقته. ولكن تابعوا وراقبوا الشنج القادم بتحديات شعاره، انطلاقة وهيلة محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل هنالك. ولكن بن سلامة لا زال على المركز الأول. ولكن أول إذاعة لمن وصلت هنالك غبة لمحسن بن راشد بن هادي بن قرح كذلك ينطلق. ولكن هنالك التحدي، الإثارة، القوة، غبة وهيلة وغبة، وهنالك رموز ولكن غبة يا غبة على المركز الأول. الله الله الله، غبة على المقدمة لمحسن بن راشد بن هادي بن علي آل قرح المتواجد بتحديات شعاره بانطلاقته. تهانينا والف مبروك على حصول غبة على السيارة وشوطنا 19. تهانينا والف مبروك، تهانينا لمحسن بن راشد بن هادي بن علي بن قرح المري. أما ثاني المراكز فكان الوصول مع رموز لمحمد بن راشد بن حمد بن سلامة الهاجري. أما ثالث المراكز فكان الوصول مع وهيلة لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. أما رابع المراكز ولا لعبد المحسن بن زيد بن راشد آل بحيح. أما خامس المراكز فكان الوصول مع نبأ لجابر بن علي بن جابر النجم المري. تهانينا والف مبروك لمالك غبة محسن بن راشد بن هادي بن علي بن قرح. 7 دقائق 47 ثانية وجزءا وحيدا من الثانية. تهانينا والف مبروك. اما ثاني المراكز فكان الوصول مع رموز لمحمد بن راشد بن حمد بن سلامة الهاجري، وكان التوقيت الزمني 7 دقائق 48 ثانية وجزءا وحيدا من الثانية. اما ثالث المراكز فكان الوصول مع وهيلة لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. 7 دقائق 48 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين.
مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح وسن اللقايه، وعلى بركه الله ينطلق الشوط العشرون الخاص للقعدان اللقايه من مسافه 5 كيلومترات، وجائزه هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمه من غانم بن منصور الخيارين. وعلى بركة الله نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نسير مع البداية وأول الأسماء وأول الشعارات. أول المراكز ينطلق شاهين سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي، يقدم لنا شاهين على أول الأسماء. من الجانب الآخر يتقدم شاهين حمد بن عمير الرمزاني النعيمي، وثالث المراكز وثالث التحديات شاهين سعيد بن بطي الزعبي يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء ورابع الشعارات. وصل القادم والمنطلق الداب بشعار محمد بن زعل بن سيف بن دايل النعيمي، يقدم لنا الداب على رابع المراكز. خامس الأسماء يتقدم شعار حمد بن حزام الزعبي، يتقدم ويقدم لنا هنا الاسم القادم والمنطلق على خامس المراكز وخامس التحديات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة. ونعود مع أول المراكز، نعود هناك مع شاهين حمد بن عمير بن عرار الرمزاني النعيمي، ينطلق مع أول المراكز وأول التحديات. ثاني المراكز القادم من الجانب الآخر يتقدم شرق الوسط بشعار نواب بن هادي بن حمد البريدي المري، يتقدم أو الشرق الأوسط مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث المراكز يتقدم الصارم، ينطلق الصارم مع ثالث المراكز بشعار عبد الله بن مانع بن هزاع المطيري مع رابع المراكز أو مع ثالث المراكز. رابع الأسماء ورابع الشعارات الواعي عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي مع رابع المراكز. خامس الأسماء مكلف بشعار سيف فهد بن سيف بن محمد آل أبو سعيد الخياري، ينطلق مع مكلف على خامس المراكز. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس شعارات المندفعة، ولكن غير الواعي والبداية، غير إلى البداية وإلى المقدمة عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. وثاني المراكز الشرق الأوسط ينطلق مع ثاني المراكز بشعار نواب بن هادي بن حمد البريدي المري، ينطلق مع الشرق الأوسط من غير وانطلق إلى البداية. من الجانب الآخر ثالث المراكز شعار الخيارين مع مكلف فهد بن سيف بن محمد آل أبو سعيد الخيارين. ورابع المراكز شاهين ينطلق سعيد بن بطي الزعبي، وأيضا الاسم القادم وبدأ يتدخل من دائرة إلى دائرة. ووصل الريان علي بن سعيد بن محمد بن صالح بن ملهية، وغير واستلم زمام الأمور مع لايحة 2 كيلومترات بن ملهية على البداية على أول المراكز. يقدم لنا الريان وعلى قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. الله يا بن ملهية مع الريان. ثاني الأسماء الواعي ينطلق بشعار عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي مع ثاني المراكز. ثالث الأسماء مكلف فهد بن سيف بن محمد آل أبو سعيد الخيارين، ينطلق مع ثالث المراكز. رابع الأسماء الشرق الأوسط بشعار نواف بن هادي بن حمد البريدي المري مع رابع المراكز. خامس الأسماء وخامس الشعارات. وصل شعار سعيد بن بطي الزعبي يتقدم مع شاهين المقامر، يقدم لنا شاهين سعيد بن بطي الزعبي، ولكن البداية
البداية والمقدمة. بن ملهية يقدم لنا الريان علي بن سعيد بن محمد بن صالح. بن ملهية على البداية لوحة 1200 متر تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة من قانم بن منصور الخيارين. الله يا بن ملهية ركز، وصل القادم الواعي عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي، والكيلومتر الاخير الكيلو الخطير، كيلو ما بعد كيلو ما بعد التويوتا لاند كروزر بيك اب. وفي ثالث المراكز وصل القادم على ثالث التحديات، وصل الشرق الاوسط نواب بن هادي بن حمد البريدي، ورابع شاهين سعيد بن بطي الزعبي، وخامس المراكز شعار الخيارين مع مكلف فهد بن سيف بن محمد آل ابو سعيد الخيارين مع خامس المراكز. ولكن البداية الواعي عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي ينطلق مع أول المراكز. ثاني الأسماء الريان علي بن سعيد بن محمد بن صالح بن ملهية، وثالثا القادم الشرق الأوسط نواب بن هادي بن حمد البريد المري شاهين سعيد بن بطي الزعبي. ولكن البداية بن ملهية مع الفوز مع الانتصار يقدم لنا الريان علي بن سعيد بن محمد بن صالح بن ملهية. مشكور يا بن ملهية على هذا الأداء، واسعد الله صباحك. التويوتا لاند كروزر بيك اب مع بن ملهية مع الفوز والانتصار. تهانينا والناموس من هذه اللحظات لمالك الريان علي بن سعيد بن محمد بن صالح بن ملهية. سلام بن ملهية سلام. تهانينا والناموس راح تصول الريان إلى خط نهاية الناموس علي بن سعيد بن محمد بن صالح بن ملهية. وثاني المراكز الواعي عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. وثالث المراكز الطاير بشعار علي بن حمد العطية. ورابع المراكز شاهين سعيد بن بطي الزعبي. وخامس المراكز هياض بشعار سالم بن علي بن سالم الجربوع المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. تهانينا والناموس لمالك الريان. التوقيت الزمني 7 دقائق 48 ثانية وبدونية أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس العلي بن سعيد بن محمد بن صالح بن ملهية على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني المراكز الواعي 7 دقائق 50 ثانية وثلاثة أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الواعي عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. وثالث المراكز كان ثالث المراكز الطاير. التوقيت الزمني 7 دقائق 51 ثانية وخمسة أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن حمد العطية. فتهانينا والناموس للجميع. نجدد التحية بحضراتكم مشاهدينا الكرام، فأهلا بالجميع. أشواطنا مستمرة والتحديات لا زالت قائمة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن انطلاقة مهرجان بطولة كأس آسيا. يسير على بركة الله شوطنا 21 يحمل لنا جديد المنافسة والتحدي على أرضية هذا الميدان، ويحمل لنا تحديات الإبكار مع سن اللقاية. المسافة هي 5 كيلومتر. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة من صالح بن حمد القمرة من السندباد القطري، الذي أيضا يقدم هذا الدعم الكبير أيضا لتحديات هذا المهرجان ولهذه المنافسات المميزة مع أشواط الأصالة والتحدي. يسير هذا الشوط. نتابع مع حضراتكم متابعين الكرام المقدمة والصدارة لنتابع المركز الأول. نبدأ مع أم الصيفي في مقدمة الشوط مع الصدارة والبداية. محمد بن عبد الله بن راشد
المريزيق المري من يقدم ام الصيفي في المركز الاول وعلى صدارة هذا الشوط، بينما النقلة مع المركز الثاني نتابع وصول من بوح في هذه اللحظات، خذت المركز الثاني لصالح بن حمد القمرة من يقدم لنا بوح على مستوى المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصلت وتقدمت في هذه اللحظات العنود المملوك الغدير بن حميد بن عثعيث الراشدي قادم مع العنود على مستوى المركز الثالث. وفي رابع المركز الرابع تقدم التكريم في هذه اللحظة علي بن حمد العطية من يقدم لنا تكريم على مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز في المركز الخامس وتابع الثريا قادمة في هذه اللحظة تعود ملكيتها لحمد بن علي بن جابر بن سالم الحنزاب. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة، للخمس المراكز المندفعة هنا على قمة هذا الشوط في أول ندى مع مسار التحدي هنا مع ال5 كيلومتر مع سن اللقاية. ما شاء الله على هذه الأسماء وهذه الشعارات المشاركة في هذا الانطلاق وفي هذا التحدي الجميل. نعود إلى مقدمة الشوط مع أم الصيفي في المقدمة، أم الصيفي في مقدمة هذا الشوط منطلقة بالمركز الأول، مندفعة بالصدارة الأولى محمد بن عبد الله بن راشد المريزيق المري من يقدم لنا تحديات هذا الشعار مع ام الصيفي في المركز الاول وعلى صدارة هذا الشوط، بينما نتابع بوح في المركز الثاني تحمل شعار صالح بن حمد القمرة من يقدم لنا بوح على مستوى المركز الثاني. وفي ثالث المركز الثالث هناك العنود متواجدة على مستوى المركز الثالث تعود ملكيتها لعلي بن راشد بن علي آل سلعان المري من يقدم العنود، من يدفع بالعنود في مستوى المركز الثالث. وفي رابع المركز الرابع وتابع مشاهدينا الاعزاء ثريا اللي خذت المركز الرابع في هذه اللحظه تعود ملكيتها لحمد بن علي بن جابر بن سالم الحنزاب. بينما في المركز خامس المراكز وصلت في هذه اللحظات وتقدم تكريم في مستوى المركز الخامس تعود ملكيتها لعلي بن حمد بن علي العطية من يتقدم على مستوى المركز الخامس، لكن ضربة تصل في هذه اللحظات تغير إلى المركز الخامس بشعار حمد بن محمد بن سالمين. وصل هناك مع شعاره وتحدياته الجميلة، اقتربت الأسماء، اقتربت الشعارات في هذا الشوط، ولكن نعود إلى البداية، عودة إلى المقدمة مع أم الصيفي في المركز الأول. أم الصيفي مع صدارة هذا الشوط حتى اللحظات، تقود هذه الأسماء، تقود هذه الشعارات مع الاندفاع الكبير، مع الانطلاق المميز، الكيلو ونصف الكيلو عن خط النهاية. وهذه أم الصيفي في المقدمة والصدارة محمد بن عبد الله بن راشد المريزيق المري من يقدم لنا شعاره. وفي المركز الثاني العنود علي بن راشد بن علي آل سلعان المري. بوح في المركز الثالث تعود ملكيتها لصالح بن حمد القمرة. وفي المركز الرابع وصل بن سالمين مع ضربة حمد بن محمد بن حمد بن سالمين المري، ولكن بسلامة اقترب مع ند فرهود بن راشد بن فرهود الهاجري قادم هناك على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا متابعين الكرام، لكن نعلن التواجد مع لوحة الإعلان الأخير، الكيلومتر المثير، الكيلومتر الذي يحمل الانطلاق إلى خط النهاية، منافسات التحدي الأخيرة هناك مع أم الصيفي مع التحدي الجميل في مقدمة الشوط. ما شاء الله تابع هذا الاندفاع الكبير، تابع أم الصيفي في المقدمة وفي الصدارة، تقود هذا الشوط منذ البداية وحتى اللحظات لا زالت على قمة الهرم وعلى سكان البداية مع تحديات الأمتار الذهبية. محمد بن عبد الله بن راشد آل مريزيق مع أم الصيفي في التحدي الأخير في النجومية الرائعة هنا مع الأمتار الذهبية. هذه أم الصيفي في مقدمة الشوط على المركز الأول على الصدارة وعلى البداية. العنود في المركز الثاني تحاول مع اللحظات الأخيرة علي بن راشد بن علي آل سلعان المري وبن سالمين قادم مع تحدياته. وهناك أيضا التحدي الجميل الواصل من وضوح لمحمد بن علي بن نورة، لكن أم الصيفي
الصيفي في اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، اللحظات المثيرة. الخطر قادم، أم الصيفي على البداية، ولكن الخطر وضوح وضوح، ولكن أم الصيفي مع اللحظات الأخيرة، مع السيارة، مع الانتصار، لكن وضوح بالنورة، وضوح وضوح. الله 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 الله، اللحظات الأخيرة، محمد بن علي بالنورة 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 مع وضوح، خطف الأضواء مع اللحظات الأخيرة. سلام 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 سلام، وضوح سلام، وصلت في اللحظات القاتلة لتخطف هذا الناموس والانتصار. المركز الثاني أم الصيفي لمحمد بن عبد الله بن راشد آل مريزيق المري. وفي المركز الثالث وصلت حربة المبارك بن سعيد بن مبارك بن علي بن نوره المري. وفي المركز الرابع وصلت ند لفرهود بن راشد بن فرهود الهاجري. وخامس المركز الخامس انذار لعلي بن محمد بن سالم اليحافي. هذه نتيجتنا، ولكن ما شاء الله على اللحظات الأخيرة، وضوح اللي خطفت الأضواء. هنا مشاهدينا الأعزاء مع ملخص الإعادة نتابع وضوح اللي انتزعت المركز الأول في اللحظات الأخيرة. ما شاء الله، ناخذ التوقيت الزمني 7 دقائق 47 ثانية، جزءا واحدا من الثواني. تهانينا لمحمد بن علي بن محمد بن علي بن نوره على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار مع اللحظات الأخيرة. أم الصيفي من وصل ثانيا بتوقيت مقداره 7 دقائق 47 ثانية، جزئين من الثانية. تهانينا لمحمد بن عبد الله بن راشد آل مريزيق المري على فوز أم الصيفي في المركز الثاني. وفي ثالث المراكز من وصلت مشاهدينا الأعزاء حربة في أول إذاعة لها مع الأمتار الأخيرة في 7 دقائق 48 ثانية، 3 أجزاء من الثواني. تهانينا لمبارك بن سعيد بن مبارك بن نوره المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، التواصل مستمر وانطلاقاتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي. ينطلق الشوط 22 وشوط مخصص للقاية الإبكار وال5 كيلومترات الحاضرة والمحددة. مسار هذه الانطلاقات الصباحية يسير هذا الشوط بحفظ من الله تعالى ورعايته. وجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة لاند كلوزر بيك اب قدمت من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. أيضا كل الشكر له والتقدير على هذا الدعم لرياضة سباقات الإجن العربية الأصيلة. ينطلق هذا الشوط الذي يحمل لنا فيه طيات هذه الأسماء الكبيرة والشعارات المتميزة مباشرة مع البداية مع المركز الأول مع الاتحادية فيصل بن عبد الله بن سالم الحوسني من يقدم لنا الاتحادية مع البداية مع المركز الأول. بينما المركز الثاني أتابع هناك من ميمنة الميدان الدخول والوصول من قبل الفائزة لهجن التحدي. المركز الثالث أتابع الوصول والتقدم مع ثالث المراكز في هذه اللحظات شواهين جار الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري. والمركز الرابع أتابع الوصول والدخول في هذه اللحظات من قبل متعب صالح بن سعد بن سالم بن سعد آل نابت. المركز الخامس من تتقدم في هذه اللحظات أتابع شعار بن شهيم ياتي مقدمة لنا أيضا تحديات شعاره هنا سمحة حمد بن علي بن راشد المري مع المركز
المركز الخامس. هكذا هي نتيجة للخمسة الأسماء الأولى مشاهدينا متابعينا الكرام. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك مع أيضا الاتحادية بشعار الحوسني. من يقدم لنا الاتحادية؟ فيصل بن عبد الله بن سالم. الحوسني مع البداية مع المركز الأول، بينما شواهين مع ثاني التحديات جار الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري. والمركز الثالث الفائزة بشعار هجن التحدي المركز الرابع. وتابع هنا أيضا سمحة حمد بن علي بن راشد المري، بينما المركز الخامس وتابع الدخول والوصول مشاهدينا الكرام من قبل الشاهينية طامي بن حمد بن كليفيخ بن خالد الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن العودة مع الصدارة مع المركز الأول. يا سلام، البداية اللي غيرت هناك الفائزة من ميمنة الميدان بشعار هجن التحدي، الباحثة عن التحدي، الباحثة عن السيارة في هذا الشوط. بينما المركز الثاني وتابع شواهين جار الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري. بينما المركز الثالث وتابع الحوسني من يتقدم مع المركز الثالث مع انطلاقة أيضا الاتحادية فيصل بن عبد الله بن سالم الحوسني. والمركز الرابع هنا من تاتينا وتتقدم أيضا في هذا المسار سمحة حمد بن علي بن راشد المري. والمركز الخامس وتابع الدخول والوصول من الدوحة محمد بن صباح بن سيف بن ماجد النعيمي. يصل شعار النعيمي مقدما لنا تحدياته المتميزة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول مع الفائزة مع البداية وصدارة هذا الشوط. من تقدم لنا هذا الأداء المتميز والجميل بشعار هجن التحدي. هناك مع المركز الأول والصدارة. بينما المركز الثاني وتابع التقدم من شواهين هنا جار الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري. بينما المركز الثالث شعار الحوسني مع الاتحادية فيصل بن عبد الله بن سالم الحوسني. ولكن سمحة من تدخلت في هذا المسار وغيرت بدورها إلى المركز الثاني بشعار حمد بن علي بن راشد المري. يا سلام، بن جهيم أيضا يقدم لنا هذا الأداء. أهالي دولة الكويت أيضا حاضرين في هذا المسار المتميز والجميل. لكن شعار المسند يصل في هذا المسار يقدم لنا تعويذة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. لكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول مع الصدارة. يا سلام، البداية والمركز الأول مع الفائزة بشعار هجن التحدي. من تقدم لنا هذا الأداء المتميز والجميل مع المركز الأول. المركز الثاني يتابع بن جهيم من يقدم لنا أيضا سمحة حمد بن علي بن راشد المري قادم مع آمال وطموحات أبناء ميدان الشهيد في هذا المسار. المركز الثالث وتابع شعار المسند يقدم لنا تعويذة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الرابع شعار بن سالمين مع انطلاقة شواهين جار الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري. والحوسني أيضا حاضر مع آمال وطموحات أبناء السلطنة. لكن تابع الدخول وصلت نهابة حمود بن حميد بن عثعيث بن سليم الراشدي. يصل الراشدي أيضا حاضر مع آمال وطموحات أبناء السلطنة في هذا المسار المتميز والجميل. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول. تعويذة مع المسند من يقدم لنا تعويذة مع البداية مع المركز الأول. يا سلام، بينما شواهين مع ثاني التحديات جار الله بن محمد بن حمد بن سالمين المري وبن جهيم مع المركز الثالث يقدم لنا أيضا سمحة حمد بن علي بن راشد المري. ووصل بن مهيرة من ميمنة الميدان يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة وانطلاقة شعاره في هذا المسار الرائع والجميل. المركز الرابع وتابع شعار هجن التحدي قادم في هذا الانطلاق أيضا من ميمنة الميدان. وتابع الدخول في هذا المسار المتميز. لكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول. تعويذة مع الصدارة، تعويذة مع المركز الأول. شعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند من يقدم لنا تعويذة. بينما سمحة مع المركز الثاني شعار بن جهيم ياتي ويقدم لنا سمحة حمد بن علي بن راشد بن جهيم المري. لكن نتابع أيضا بن سالمين مع المركز الثالث. لكن الحفار هناك
أيضا من ميمنة الميدان الشعار الذي دخل في هذا المسار المتميز والجميل. تابع هذا الأداء المتميز والرائع. الله، لكن شوف الوصول، وصلت حظ راشد بن محمد بن راشد بن خيل النابت يصل في هذا المسار. الله الله الله، تابع أيضا الوصول. من وصلت في هذا المسار؟ وصلت هنا نوف راشد بن محمد بن علي الشيبة المري يصل، لكن عودة مع البداية. تعويذة مع الأمتار المجنونة، الأمتار الأخيرة، تعويذة مع الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، لكن تابع الوصول. نوف من تصل أيضا راشد بن محمد بن علي الشيبة المري، لكن تعويذة المسند ومحمود البروفيسور من يتابع لنا تعويذة في هذا المسار المتميز والجميل. مرحلة الإقلاع والعصا في الإبطان بدون أوامر ولا شبه أوامر. تعويذة مع الصدارة. الله يا المسند يحقق هذا الناموس. سلام المسند، سلام الأنيق، ومشكور يا محمود على هذا الأداء المتميز والجميل اللي تقدم تعويذة مع هذا الانطلاق. بينما المركز الثاني وصلت نوف راشد بن محمد بن علي الشيبة المري المركز الثالث. كان الوصول من حظ لراشد بن محمد بن راشد بن خيل النابت المركز الرابع. وصلت مع المركز الرابع سمحة حمد بن علي بن راشد المري المركز الخامس. كان الوصول من جرعة لخالد بن ناصر بن راشد بن علي المقارح. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن تعويذة كانت حاضرة مع الموعد لتهدي أيضا الأنيق هذا الفوز وهذا الانتصار. 7 دقائق 46 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا ومتابعينا الكرام من الناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. بينما المركز الثاني كان الوصول القدوم مع ثاني التحديات مشاهدينا الكرام نوف، وتوقيتها الزمني 7 دقائق 47 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى راشد بن محمد بن علي الشيبة المري المركز الثالث. وصلت مع ثالث التحديات مشاهدينا ومتابعينا الكرام اللي هي حظ توقيتها الزمني 7 دقائق 49 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى راشد بن محمد بن علي بن خيلة النابت المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، متابعين رياضة الآباء والأجداد، لا زالت الانطلاقات تتوالى على أرضية ميدان التحدي، ميدان الإثارة والقوة دائما والمنافسة على أرضية ميدان الشحانية. تنطلق هذه الشعارات وتنطلق الآمال مصاحبة للمضمرين المتابعين لهذه الشعارات. ننطلق مشاهدينا الكرام مع شوطنا 23 بتحديات وانطلاق ملحوظ لهذه الشعارات والسيارة المقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. فلهم الشكر الجزيل جميع الداعمين لهذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. نرى مشاهدينا الكرام المراكز الأولى في هذه اللحظات. نرى على المركز الأول مباشرة مع مقدمة الشوط الذيبة في هذه اللحظات. على المركز الأول تنطلق انطلاقا ممتاز لنهار أو ناصر بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الأول. نقلتنا إلى ثاني الأسماء، ثاني الشعارات المتواجدة شواهين. هنالك لعلي بن متعب بن تركي آلف هيدان المري على ثاني المراكز. أما ثالث الأسماء فمن الجانب الأيمن في هذه اللحظات هنالك الانطلاق والتحدي. نعم، نرى الخطية المتواجدة على ثالث المراكز لهجن التحدي بانطلاق ملحوظ ومنافسة على ثالث المراكز. أما رابع الأسماء فمن الواصلة ومن المنطلقة، هنالك العنود منطلقة لسالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري الذي ينطلق انطلاقا ممتاز بتحديات شعاره ومنافسته على رابع المراكز. أما خامس الأسماء فمن الواصل ومن المنطلق، هنالك شعار طالب
سالم بن عنتر بن كردي المنخس المري المتواجد والمنطلق على خامس المراكز مع تحديات الفائزة على خامس المراكز. ها هي الخمسة المراكز الأولى المتواجدة ضمن دائرة النداء والإذاعة. نعود مشاهدينا الكرام مع المتواجدين على أول المراكز وثانيه في حوار للتحدي والأصالة. هنالك على مقدمة الشوط من تتجاوز في هذه اللحظات وتنطلق على المقدمة، فهنالك شواهين لعلي بن متعب بن تركي الفهيدان المري الذي يتواجد شعاره على مقدمة الشوط باحثا عن هذه السيارة المقدمة من شركة خالد بن عبد الله القابضة. نعم لهذا الشوط، نعم السيارة المقدمة، نعم الشيخ حمد بن خالد القابضة، نعم لهذا التحدي والمنافسة. نقلتنا مشاهدين الكرام إلى ثاني الأسماء من تأخرت قليلا لتحل في الوصافة. هنالك الانطلاق مع الذيبة لنهار أو ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي المتواجد على ثاني المراكز. أما ثالثا فمن الواصلة ومن المنطلقة. هنالك الخطية بتحديات هجن التحدي منطلقة مع تحديات الخطية على ثالث المراكز. أما رابعا فالانطلاق هنالك مع تحديات العنود لسالم بن عبد الله بن جار الله النابت المتواجد والمنطلق مع شعاره المتواجد على رابع المراكز. وخامسا هنالك من يتواجد ومن يتدخل بدوره وينضم إلى التحدي والمنافسة وإلى معركة المراكز الخمس الأولى. فهنالك أول إذاعة للواصلة في هذه اللحظات. هنالك الغشوم قادمة لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت الذي يتواجد بانطلاقة شعاره في هذه اللحظات على رابع المراكز. أما خامسا فهنالك الانطلاق مع العنود لسالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري الذي يتواجد على خامس المراكز. ولكن مشاهدين الكرام متابعين في كل مكان، الله الله الله، هنالك كذلك تنويه على المركز الرابع في الشوط الثاني والعشرون. نعم رقم 7 هي جرعة لخالد بن ناصر بن راشد بن علي المقارح. ونعم المركز الخامس كان هنالك رقم 31 سمحة لحمد بن علي بن راشد المري في شوطنا الثاني والعشرون. ولكن شوطنا الثالث والعشرون وصل إلى الكيلو و500 متر، ما تفصل عن السلامات، ما تفصل عن السيارة، ما تفصل عن الزعفران. الله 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 الله، المركز الأول هنالك الانطلاق والتحدي مع مقدمة الشوط مع من تتواجد شواهين لعلي بن متعب بن تركي الفهيدان المري الذي ينطلق على المركز الأول. ولكن راقبوا وتابعوا من الجانب الأيمن الانطلاق والتحدي والمنافسة مع الغشوم المتواجدة في هذه اللحظات مع سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت. ولكن تابعوا الواصلة. هنالك العنود، عنود الصيد، صادت ريونا من قبلها من صاد الكيلو الأخير، ما تفصل عن السيارة، ما تفصل عن الزعفران. الله الله، هنالك العنود بانطلاقة سالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري الذي يتواجد 800 متر أخيرة، ما تفصل عن السيارة. ولكن بن بخيت يعود إلى المقدمة، يتحدى كذلك مع انطلاقة الغشوم التي تنطلق لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت. وهنالك الانطلاق والتحدي مع من تتواجد شواهين لعلي بن متعب بن تركي الفهيدان المتواجد. وهنالك الانطلاق والانضمام مع من تتواجد في هذه اللحظات. الله الله، تخدير وصلت في هذه اللحظات حمد بن ناصر بن راشد بن علي المقارح الذي وصل في هذه اللحظات مع الامتار الأخيرة. الله الله الله، تخدير يا تخدير. الله الله، مع انطلاقة تحديات هنالك حمد بن ناصر بن راشد بن علي المقارح. الله الله، ولكن ثانيا هنالك الانطلاق مع شواهين لعلي بن متعب بن تركي الفهيدان المري. ولكن المركز الأول مع بن مقارح بن مقارح مع الناموس، بن مقارح مع الناموس حمد بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح الذي انتزع المركز الأول مع تخدير وانتزاع هذه السيارة. تهانينا تهانينا.
ألف مبروك على حصول تخدير على المركز الأول لحمد بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح. أما ثاني المراكز فكان الوصول مع شواهين لعلي بن متعب بن تركي آل فهيدان المري. أما ثالث المراكز فكان الوصول مع الغشوم لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت. أما رابع المراكز فكان الوصول مع شواهين لفاضل بن عبد الله بن سعيد بن علي الجحافي. أما خامس المراكز فكان الوصول مع العنود لسالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري. مشاهدينا الكرام التوقيت الزمني 7 دقائق 47 ثانية و8 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك تخدير حمد بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح. أما ثاني المراكز فكان التوقيت الزمني في 7 دقائق 49 ثانية و6 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك شواهين علي بن متعب بن تركي آل فهيدان. أما ثالث المراكز فكان الوصول في 7 دقائق 50 ثانية و6 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك الغشوم سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت. تهانينا والف مبروك لجميع الفائزين. مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل انطلاقات صباح هذا اليوم الخاصة لسن اللقاية وتحديات هذا السن، سن الصغار والمسافة 5 كيلومترات. وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كروزر بكم مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. له الشكر على هذا الدعم وعلى هذه المساهمة في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. نتابع مشاهدينا الاعزاء في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق مع اول المراكز شعار جابر بن راشد بن جابر بن مسعود المري مع غزاله على المقدمه. تنطلق الغزال على البدايه والمقدمه بجمالها بادائها المميز وبتحديها الرائع في هذا الشوط. بينما المركز الثاني من الجانب الاخر نتابع مشاهدينا الاعزاء ومتابعينا الافاضل هنا الوصول والتقدم القادمة دروب لمحمد بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي المري. بينما المركز الثالث من الجانب الآخر اللي تسللت مباشرة وخطفت المركز الأول الشعار الأصفر في الكادر الأعلى عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لكم انطلاقات هذا السباق والتحديات، سباق بطولة كأس آسيا الذي يقام على أرضية ميدان الشحانية بمناسبة فوز المنتخب الغالي، المنتخب الوطني الذي حصل على كأس آسيا لهذا العام. ونتابع المشاهدين الكرام في هذه التحديات ونعود إلى الشوط. نتابع القادمة الناهية لصالح بن راشد بن محسن النابت المري على مستوى ثالث المراكز ورابع التحديات. نتابع مشاهدينا الكرام الدخول في هذه اللحظات والتقدم من المركز الرابع اللي تحت رقم 11 جود لعبد الله بن علي بن عبد الله الفهيدان المري. وخامس المراكز نتابع مشاهدينا الكرام الوارية لسالم بن سعيد بن مبارك بن نورة المري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للنداء الأول، ونتحول مباشرة إلى صدارة هذا الشوط لنتابع الصدارة مع الناهية. صالح بن راشد بن محسن النابت المري يتقدم مع الناهية على أول المراكز. بينما المركز الثاني نتابع في هذا التقدم وفي هذا التواجد غزالة جابر بن راشد بن جابر بن حمد بن مسعود المري. بينما المركز الثالث قادمة بكل قوة جود عبد الله بن علي بن عبد الله بن فهيدان المري. بينما المركز الرابع نتابع في هذا التقدم وفي هذا الأداء المميز دروب من تدل درب الناموس جيدا وشعار بن ذروة محمد بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي المري. وكذلك الدوحة قادمة لعبد المحسب محمد بن علي بن ديلة المري يتدخل في إذاعة في هذا الشوط مع انطلاقة الدوحة على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا ومتابعينا الأفاضل للمراكز الخمس الأولى. ونذهب مباشرة إلى البداية نتابع الأمور والسيطرة مع الناهية. صالح بن راشد بن محسن النابت المري يتقدم ويندفع إلى ناموس هذا الشوط
ويبحث عن السيارة. لاند كلوزر بيك اب في انتظار الفائز بالمركز الأول. جائزة مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني دعما لهذا الموروث الأصيل، موروث الآباء والأجداد. نتابع من خلال تحديات مميزة، وهنا الناهية على البداية، ولكن القادمة في هذه اللحظات الدوحة عبد المحسن بن محمد بن علي بن ديلة المري. ونتابع شعار جديد بدأ ينضم إلى دائرة النداء والإذاعة. وصلت في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام السبعة لسعيد بن سالم بن سعيد الجربوعي المري، يتدخل ويبحث عن النقطة الثانية في هذا الصباح. ركز الجربوعي، ركز، أرى أسماء وشعارات قادمة، شعارات خطيرة مشاهدينا الأعزاء. وصلت الدوحة. سالم بن عبد الله بن سعيد آل بخيت يتقدم مع المركز الرابع، المركز الخامس. الله القادمة، هلا ومرحبا هلا، انطلقت هلا. محمد بن سعيد بن سالم الفيدة المري بمتابعة زميلنا مسعود الحريري، من يتابع هذا الانطلاق المميز على خامس المراكز. هذه النتيجة كيلو ونصف الكيلو، كيلو ونصف الكيلو عن الناموس وعن السيارة. نتابع ونعود مباشرة مشاهدينا الكرام إلى الانطلاق، إلى التحدي. الناهية على الصدارة، الناهية بأداها، بانطلاقتها المميزة. صالح بن راشد بن محسن النابت المري مع الناهية، ولكن الله الجربوعي بدأ ينطلق مع السبعة. افترست السبعة مشاهدينا الكرام المركز الأول، واقتحمت البداية، اقتحمت ناموس هذا الشوط حتى هذه اللحظة. هذه السبعة سعيد بن سالم بن سعيد الجربوعي المري على البداية، يقدم السبعة، انطلقت إلى نحو الفوز. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير مع السبعة. الله يا السبعة، الله يا السبعة على البداية. الدوحة عبد المحسن بن محمد بن ديلة المري القادم مع ثاني المراكز، بينما المركز الثالث وتابع قدوم انطلاقه من قبل البتول. تصل لحمد بن محمد بن طالب الصعاق، يصل شعار الصعاق لأول إذاعة بهذا الشوط، ولكن السبعة مع الجربوعي، ولكن الدوحة والسبعة والروحة مع السبعة. انطلقت السبعة مشاهدينا الكرام في شوط ما قبل الختام في هذه البطولة المميزة، مهرجان بطولة كأس آسيا. تحضر السبعة في هذا الشوط، ولكن المنافسة لا زالت، التحدي كبير حتى هذه اللحظة ما بين السبعة والدوحة. ولكن السبعة مشاهدينا الأعزاء سعيد بن سالم بن سعيد الجربوعي المري يخطف هذا الناموس المميز. سلام يا بن مهيرة، سلام على هذا الفوز وعلى هذا الأداء المميز. النقطة الثانية في صباح هذا اليوم مع السبعة وشعار سعيد بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. تهانينا يا بن مهيرة على هذا الأداء المميز. تختطف السيارة وتنطلق السبعة بناموس هذا الشوط. لحظات الوصول والعبور إلى خط النهاية. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني جاءت فيها الدوحة لعبد المحسن بن محمد بن ديلة المري. المركز الثالث شعار الصعاق مع البتول حمد بن محمد بن طالب الصعاق. بينما المركز الرابع جاءت فيه مشاهدينا الأعزاء الدوحة لسالم بن عبد الله بن سعيد البخيت. المركز الخامس جاءت فيه بلبلة لسعيد بن علي بن سعيد الجربوعي المري. إذا مشاهدينا الأعزاء تهانينا وناموس مرة أخرى لمالك السبعة، ونهني بمهيرة على انفتاح السبعة بالمركز الأول كما حضر هذا الشعار في صباح هذا اليوم بنقطتين. تهانينا والناموس على هذا الأداء الجميل. هذه السبعة والتوقيت الزمني 7 دقائق 47 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس لملكها سعيد بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. بينما المركز الثاني حلت فيه الدوحة عبد المحسن بن محمد بن ديلة المري، والتوقيت الزمني 7 دقائق 48 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس. بينما المركز الثالث حلت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل، جاء في مشاهدي الأعزاء شعار الصعاق حمد بن محمد بن طالب الصعاق المري مع البتول، والتوقيت الزمني 7 دقائق 52 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا وناموس للجميع الفائزين.
مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح وسن اللقايه، وعلى بركه الله ينطلق الشوط الخامس والعشرون وشوط الختام. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه، وجائزه هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب المقدمه من شركه حمد بن خالد القابضة. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ مع أول الأسماء ومع البداية الشاذلية على أول المراكز بشعار مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور، يتقدم ويقدم لنا الشاذلية على أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز يتقدم شعار بن حفيظ، يقدم لنا هنا المنطلقة. مع ثاني المراكز يقدم لنا الهلالية عبد الله بن معيض بن زايد الحبابي مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث المراكز مشاهدينا متابعينا الاعزاء، تتقدم على ثالث المراكز وتنطلق شواهين عبد الله بن علي بن حمد آل بريص المري، يقدم لنا شواهين على ثاني المراكز. ثالث الاسماء او رابع الشعارات يتقدم شعار خليفه بن طالب بن علي بن حمد آل حنزاب، يقدم لنا البيدة مع رابع المراكز او هقوة مع رابع المراكز. خامس الاسماء وزن حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري. هكذا هي النتيجة الاولى مشاهدينا متابعينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة، ولكن نعود مع البداية مع شعار المكسور، يقدم لنا الشاذلية مع البداية مع اول المراكز مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور، يتقدم ويقدم لنا الشاذلية. ثاني الاسماء وثاني الشعارات هقوة خليفة بن طالب بن علي بن حمد آل حنزاب مع ثاني المراكز، وغيرت هقوة وانطلقت الى اول المراكز، وينطلق بن حنزاب مع هقوة على البداية. ثاني المراكز وزن تتقدم بشعر حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري، يتقدم مع ثاني الاسماء. ثالث المراكز مذخورة على ثالث المراكز بشعار علي بن راشد بن علي بن ديلة المري، يتقدم مع مذخورة من غيرت إلى أول المراكز واستلمت زمام الأمور. بن ديلة ينطلق إلى أول المراكز مع مذخورة. ثاني المراكز من الجانب الآخر وزن بشعار حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري، يقدم لنا وزن على ثاني الأسماء. ثالث المراكز تتقدم هقوة وخليفة بن طالب بن علي بن حمد آل حنزاب مع ثالث المراكز. رابع الأسماء الشاذلية مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور مع رابع المراكز. خامس الأسماء سمرقند بطي بن سيب بن دايل الجفال النعيمي، يتقدم مع خامس الشعارات. ها هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء، وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة، أرى أسماء وشعارات منطلقة هناك ونترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة، ولكن وزن غيرت واستلمت زمام الأمور، وعلى رأس حربة هذا الشوط وزن وحمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري، ينطلق مع البداية مع أول الشعارات. ثاني الأسماء شعار بن ديلة، يتقدم مع ثاني المراكز، يقدم مذخورة علي بن راشد بن علي بن ديلة المري المكسور قادم مع الشاذلية، يقدم لنا الشاذلية مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور. ورابع المراكز الاسم القادم والمنطلق على رابع المراكز ولايف عبد الرحمن بن جار الله بن عبد الله النابت المري، يقدم لنا ولايف من قيرت إلى ثالث المراكز
المراكز، رابع المراكز شعار بن ديلة، وخامس المراكز كحال قادمة، كحال بشعار عبد الله بن ناصر بن عبد الله بن محمد آل خليفة. ولكن البداية والصدارة الله يا وزن تنطلق مع الكيلومتر الأخير، تستفتح أبواب الكيلومتر الأخير والخطير. الله يا وزن، حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري يتقدم مع وزن. ثاني الأسماء المكسور يقدم لنا الشاذلية مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور. وفي ثالث المراكز شعار بن مسعود وبن ديلة. ولكن نعود مع المقدمة مع وزن والسيارة تويوتا لاند كروزر المقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. والله يا وزن ولكن كحال قادمة عبد الله بن ناصر بن عبد الله بن محمد آل خليفة. السيارة وزن وكحال اللحظات الأخيرة. وزن على المقدمة حمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري مع الفوز والانتصار. ولكن كحال تحاول اللحظات الأخيرة. وزن مع الفوز مع الانتصار. التويوتا لاند كروزر بن مسعود قادم، ولكن وزن مع الفوز والانتصار. بن مسعود يحاول مع غير، ولكن وزن تهانينا وناموس لحمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني الأسماء من أتتنا في الأمتار الأخيرة غير بشعار جابر بن مسعود بن جابر بن حمد بن مسعود. وثالث المراكز كحال بشعار عبد الله بن ناصر بن عبد الله بن محمد آل خليفة. ورابع المراكز نشوى بشعار نواف بن سحيب بن صالح الجابر المري. وخامس المراكز وصلت الشاذلية مسعود بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك وزن، والتوقيت الزمني 7 دقائق 44 ثانية و8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز غير بشعار جابر بن مسعود بن جابر بن محمد بن مسعود، توقيت زمني 7 دقائق 45 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجابر بن مسعود بن جابر بن حمد بن مسعود. وثالث المراكز كحال والتوقيت الزمني 7 دقائق 46 ثانية و3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن ناصر بن عبد الله آل خليفة. فتهانينا والناموس للجميع. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا نصل إلى ختام وتحديات ومنافسات سن اللقاية في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. هذه هي قائمة الفائزين في هذا الصباح. تابعنا وإياكم الشوط الأول، الشوط الرئيسي وشوط الكاس. كانت هناك شخصية بشعار علي بن صالح بن حمد بن محمد بن جرحب. فتهانينا والناموس من ذهبت بالكاس كأس البكار اللقاية. وحضر أيضا ضروري بشعار حمد بن راشد بن محمد آل بحيح المري من حضر مع كاس اللقاية للقعدان. وأيضا نهني مالك ضروري حمد بن راشد بن حمد آل بحيح على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. وأيضا نذكر بصاحبة أفضل توقيت في هذا الصباح. كانت هناك نوايد بشعار سالم بن محمد بن ناصر اللخن المري. كان هناك التوقيت الزمني والحصول إلى خط النهاية 7 دقائق 30 ثانية وجزء واحد من الثانية. فتهانينا والناموس لجميع الفائزين.